المشهد يفتح في قصر الشيطان، اسم آخر لتحالف مرام الشيطاني، حيث تجمع حشد كبير من الناس. لدهشة الوافد الجديد، يشرح رجل ملتحن أنهم مستعدون لقبول أي شخص بغض النظر عن فصيلهم أو طائفتهم، سيعلمونهم فنون القتال الشيطاني طالما لديهم موهبة. يتساءل عن الأحمق الذي سيفوت مثل هذه الفرصة. يأسف رفيقه لأنه كبير في السن أو لكان قد تقدم. يجذب انتباه الرجل الملتحي منظر غريب في الحشد، ويتساءل إذا كان قد مات أحد، لكن رفيقه يسخر من استنتاجه، مذكرا إياه أن مسابقة قصر الشيطان 10 لم تبدأ بعد. يسأل الرجل الملتحي مرة أخرى من هو الشاب الذي يبدو كأنه مدفن. تتجه الأنظار نحو الشاب وهو يمشي عبر الحشد. يفكر هذا الشاب المدعو بأونسول في جده، يتأمل كيف أن هذه ما هي إلا البداية. يتذكر أونسول جده الذي أعطاه هذا الاسم بعد أن وجده متروكا في حقل من الثلج. يستمر أونسول في استرجاع الذكريات، متذكرا كيف تعلم مهنة دفن الموتى. يتذكر تعلمه من جده الذي كان أيضا مدفنا. يتذكر أونسول أنه قال لجده إن الجثة تعود لخبير في نمط قتال بالسيف كان سريعا للغاية. شرح أن الجثة تعود لخبير في نمط قتال بالسيف كان سريعا للغاية. يوضح أونسول أن ما جعلها تعتقد ذلك هو ملاحظته لمستوى اللياقة العالي في الساق اليسرى للرجل. لاحظ العضلات، خاصة الجزء الأمامي من الساق، وهو ما يعد سمة مميزة لممارسي هذا النوع من نمط قتال السيف. ابتسم جده معجبا بملاحظة حفيده الثاقبة ومدحه. قال إن أونسول كان مدفنا موهوبا أرسل من السماء. يتذكر أونسول كم كانت حياته صعبة وكيف كرهه الناس بسبب مهنته، ومع ذلك كان سعيدا بوجوده مع جده الذي كان دعمه خلال جميع الصعوبات التي واجهها. حتى ذلك اليوم المشؤوم في إحدى الليالي لاحظ جده شخصا في الخارج وتنهد قائلا إن الناس الطيبين لا يبحثون عنك أبدا. علق أن الذين يفعلون ذلك ليسوا طيبين أبدا. بينما كان أونسول نائما أيقظه جده واقترح أن يلعبوا لعبة. من يمكنه التظاهر بأنه ميت بشكل أفضل. وعد بأنه سيشتري لأونسول الملابس والسيف الذي لطالما أراده إذا لعب بشكل جيد هذه المرة. أشرق وجه أونسول بالفرح. طلب منه جده أن يحاول أن يتحمل حتى شروق الشمس مما أدهشه. بعد ذلك غادر الجد المنزل حاملا سيفه حتى شروق الشمس مما أدهشه. بعد ذلك غادر الجد المنزل حاملا سيفه. في الخارج كان هناك رجل غامض ينتظر جد أونسول، وتحدث الرجل إلى الجد. أشار إليه كحامل السيف الشيطاني ذو 7 فروع. اعترف الجد بأنه لم يسمع ذلك الاسم منذ فترة طويلة. السيف الشيطاني ذو 7 فروع. اعترف الجد بأنه لم يسمع ذلك الاسم منذ فترة طويلة. الرجل الغامض وبخه على تخليه عن منصبه كنائب رئيس القصر ليعيش حياة بائسة في وظيفة تافهة مثل دفن الموتى. قام الجد بتصحيح المفهوم الخاطئ للرجل الغامض. أوضح أنه لم يتخذ هذه المهنة ليعيش حياة بائسة بل ليكفر عن ذنوبه ثم عرض حياته عليه. طلب منه أن يقتله في مكان آخر حتى لا يتعرض الأبرياء للأذى. لافت الرجل الغامض ساخرا. وافق الرجل الغامض على طلب الجد للانتقال إلى موقع آخر وحذره من محاولة الهروب. وفي هذه الأثناء كان أنسل يختبئ بالقرب ويتنفس الصعداء معتقدا أن الخطر قد زال، لكنه بدأ يرتجف سريعا وفكر أنه لم يعد قادرا على التحمل رغم أنه كان يشتاق إلى الزي الرسمي والسيف الذي وعده به جده، فقد أصبح البرد لا يحتمل. خرج أنسل من مكان اختبائه. تساءل عن مكان جده الذي كان ينتظره بعد انتهاء لعبتهما، وبدأ يخمن أن ضباط القانون قد استدعوه مرة أخرى. غضب من هؤلاء الرجال الذين لم يروا عمال دفن الموتى كأشخاص. تقدم أنسل إلى المكان ليواجه مشهدا مروعا، وركض بسرعة للعثور على جده. وجده ملقيا على الأرض والدماء تتدفق من عينيه. صرخ أنسل مناديا جده واندفع نحوه. سأله بصدمة عما حدث، لكن جده اعتذر له فقط. أخبر أنسل أن وقته قد حان. حاول أن يسأله ألا يستمر في مهنة دفن الموتى، لكنه سعل الدم.
قبل أن يتمكن من إنهاء جملته تمنى أنسل أن يتوقف عن الكلام، لكنه أصر على أن يستمع إليه جيدا. طلب منه ألا يفكر في الانتقام أبدا. رفض أنسل الباكي طلبه قائلا إنه لا يستطيع مسامحة من فعل هذا به. أخبره أنه يفضل الموت والذهاب معه، مذكرا إياه بكلماته الدائمة أنه لا يوجد فرق بين الجحيم وهذا العالم، وأنه يفضل أن يكون في الجحيم معه على أن يبقى هنا بدونه. كطلب أخير توسل الجد له أن يذهب بعيدا، وأخبره أنه كان سعيدا جدا بالوقت الذي قضياه معا. ثم أخرج أنفاسه الأخيرة وسقط على الأرض. كانت وجه أنسل مليئا بالدموع، لم يستطع تصديق ما يحدث. بعد فترة وقف أنسل أمام جثة جده التي أعدها للدفن. لمس وجهه وأدرك أن طلبه بعدم الانتقام كان لحمايته، لكنه قرر أنه لا يستطيع طاعته هذه المرة. بدأ بفحص الجروح بعناية. لاحظ أن ذراعيه قد قطعوا في نفس الوقت في حركة نادرة للقطع من الأعلى إلى الأسفل. اكتشف أن المعتدي غير الحركة في المنتصف ليطعن عينيه أيضا. استنتج أن أسلوب السيف الغريب هذا يجب أن ينتمي إلى الطائفة الشيطانية، وحدد أنه تقنية يوغا تيان تشو. ثم انتقل لفحص ظهره ووجد 93 أثرا لاستخدام أسلحة مخفية، مما قاده إلى الاستنتاج أن المعتدي لم يكن لديه مساعدة من أي شخص، بل استخدم أداة قادرة على إطلاق مئات الأسلحة المخفية دفعة واحدة. أخيرا لاحظ تغيرا غريبا في لون جلده تحت لسانه وأظافره. أنسول يستنتج أن هذا التغير يحدث عند التسمم باسم قاتل يسبب تعفن اللحم والدم. بناء على كل ما رآه يصل إلى استنتاج أن القاتل هو شخص ينتمي إلى الطائفة الشيطانية. لقد تعلم تقنية يوجن تيان تشو، ويملك سلاحا مخفيا عالي الجودة، ويستخدم أسلحة قاتلة تسبب تعفن اللحم والدم ليتعفن. ويعتقد أنسول أنه لا يمكن أن يكون هناك الكثير من الأشخاص الذين تنطبق عليهم هذه المواصفات. ينظر إلى جثة جده بعزم، ويقسم أنه سيجد القاتل مهما كلف الأمر. في الحاضر يصل أنسول إلى مكتب التسجيل في قصر الشيطان، ويكتب اسمه بو أنسول من عائلة غانيانغ. يسخر منه الموظفون متسائلين عن نوع العائلة الريفية غانيانغ، ويتوقعون أنه ربما أصابه الخوف عندما رأى استمارات الموافقة للتخلي عن الاستقلال الجسدي، بينما أحدهم وبوقاحة يطالبه بوضع بصمة إصبعه أو المغادرة. يعض أنسول إبهامه ليخرج دما، مما يثير دهشة الموظفين. يفكر أنسول أنه في اللحظة التي مات فيها جده تحطمت حياته، ولم يتبق له شيء سوى طريق الانتقام. ثم يضغط بإبهامه المليء بالدم على ورقة التسجيل. يفكر أن هذه المنافسة ستكون خطوته الأولى نحو الانتقام. يتم استعراض التاريخ الطويل للصراع بين الطوائف الأرثوذكسية وغير الأرثوذكسية من أجل السيطرة على عالم الموريم. الطوائف الأرثوذكسية التي تسعى لتحقيق العدالة يقودها تحالف المورام، بينما تتركز الطوائف غير الأرثوذكسية حول قصر الشيطان الذي يعبد القوة حصريا. حافظت القوتان على توازن لفترة طويلة، لكن الطوائف الأرثوذكسية أرادت تحقيق ميزة، مما أدى إلى إنشاء 18 سيدا قتاليا المعروفين كأعظم السادة الخيريين. لمواجهة هذه التهديد الجديد قرر قصر الشيطان وضع طريقة لتعزيز قوتهم أيضا، وكان خطتهم هي إنشاء 10 أمراء شياطين. تطلب هذا العرض اختيار 10 عباقرة بغض النظر عن انتماءاتهم السابقة، وتعليمهم فنون القتال من الطوائف الشيطانية العشر جذب العديد من الشباب الذين توجهوا إلى قصر الشيطان. يقف أنسول بين الحشد ويشعر بهالة قوية تنبعث من عدد كبير من الحاضرين. يفكر أنه من المحتمل أن يكون بينهم شخصا مرتبط بقاتل جده، حيث أن القاتل هو سيد فنون قتال يفوق قدرته على الحكم. يدرك أنسول أنه للانتقام من مثل هذه الشخصية يجب أن يصبح سيد فنون قتال بنفسه، نظرا لأنه لا ينتمي إلى أي طائفة أو فنون قتال في الوقت الحالي، فإن أن يصبح واحدا من 10 أمراء الشياطين هو طريقه الوحيد ليصبح أقوى بسرعة. فجأة
نظر المتقدمون إلى شخص ما بدهشة عندما ظهر رجل مهيب ذو شعر أبيض كثيف وعينين حمراوين، وأعلن بصوت عال أن اسمه هو المدرب الرئيسي هيونغ ريون يونغ، وتعرف الحضور عليه بلقب ذو العينين الدمويتين. المدرب الرئيسي ذو الخنجر الذهبي هيونغ ريون يونغ يواصل حديثه موضحا أن هذا المكان مخصص لاكتشاف أعظم العباقرة من بين جميع الطوائف الشيطانية، وأنه فقط أولئك الذين يجتازون جميع الاختبارات المعدة لهم سيصبحون مرشحين ليكونوا 11 سيد شيطان. ثم يعلن عن الاختبار الأول، حيث سيقوم مقاتل قصر الشيطان بفحص اللياقة البدنية للمشاركين. يبدأ الاختبار ويفحص الممتحنون العضلات والعظام للمتقدمين بأيديهم، مما يحير بعض المشاركين. أولئك الذين كانوا يتوقعون منافسة أو قتال يلاحظون أن الذين يجتازون هذا الامتحان يتم توجيههم إلى المكان التالي. عندما يحين دور أونسول يقترب منه أحد الممتحنين، وبعد لمسه لذراعه يظهر عليه علامات الصدمة واليأس، ويعتقد في نفسه أن هذا الشاب قد انتهى، على الرغم من أنه متفاجئ. إنه مندهش من أن شخصا مثل أونسول يشارك أصلا، يشعر بنية قتل حقيقية لا يمكن إنكارها تنبعث منه، ومع ذلك يقرر أنه لا يمكنه السماح له بالمرور. أونسول لم يتفاجأ بالنتيجة، لأنه كان على علم بأن كل ما تعلمه حتى الآن كان كيفية العناية بالجثث، وأنه لا يمكنه اجتياز اختبار يعتمد على اللياقة البدنية، ومع ذلك كان يعتقد أن هذه ليست النهاية. بعد انتهاء الاختبار الأول صرخ أحد الذين فشلوا معترضا على أن الاختبار ليس عادلا على الإطلاق، متساءلا عن جدوى إقامة منافسة. في المقام الأول، إذا كانت اللياقة البدنية هي كل ما يهم، رد المدرب الرئيسي موضحا أن العضلات والعظام هي أهم العوامل لتعلم فنون القتال، وأكد أنهم أقاموا هذه المنافسة لاختيار الأفراد الموهوبين من مناطق مختلفة، ثم وبخه لتجرؤه على الشكوى. عندما لم يستطع حتى اجتياز أبسط المعايير، طمأنهم المدرب بأنه لا داعي للقلق. على الرغم من لياقتهم البدنية الضعيفة، أعلن عن بدء الاختبار الثاني على الفور، وأمر المدرب الرئيسي الجميع. على الرغم من لياقتهم البدنية الضعيفة، أعلن عن بدء الاختبار الثاني على الفور، وأمر المدرب الرئيسي الجميع. الذين فشلوا في الاختبار الأول أن يتقاتلوا حتى يبقى شخص واحد فقط حياً. الجميع مصدوم، يتساءلون كيف يمكن أن يكون هذا هو الاختبار، ويؤمرون بقتل بعضهم البعض بينما يكونون جميعا في نفس الجانب. ومع ذلك ابتسم أحد المتسابقين معتقدا أن هذه الحالة جيدة له إذا كان يجب قتل شخص ما، حول نظره نحو أونسول وشاب ذو شعر أحمر رافعا سيفه الضخم، مصمما على البدء به، هاجمه صارخا ليموت. وفي لمح البصر تلطخت الدماء. المهاجم الذي يدعى ويوون تشونغ تمكن من إصابة هدفه تيم، وقد قتل الشاب ذو الشعر الأحمر ببراعة. هذا يصدم ويرعب بقية المشاركين. أنسول يراقب الوضع ويحاول تحليله، لاحظ أن القاتل بالكاد تجنب الأضلاع، ضرب القلب مباشرة، ويستنتج أنه على الرغم من بنيته الضعيفة إلا أن ردود أفعاله ورشاقته حادة. وون تشونغ يقف يتفاخر بعمله ويتحدى أي شخص آخر يريد مواجهة نفس المصير، يحثهم على التقدم ومواجهته. من بعيد أحد المسؤولين يعلق أن وون تشونغ يتصرف بحسم، لكنه يفتقر إلى الحس السليم، والمدرب الرئيسي يوافق قائلا إن هذا المكان مليء بالحمقى عديمي القيمة، مراقب يراقب الوضع. يعتقد أنه في معارك مثل هذه يظهر القوة يجعلك هدفا، لكنه يعتقد أن ما حدث سيحفز الآخرين على التحرك. بالفعل تسود الرعب والفوضى بين المتسابقين، ويبدأون في مهاجمة بعضهم البعض بشكل عشوائي. صراخا في حالة من الذعر، يلاحظ المدرب الرئيسي أن الشباب غير معتادين على الموت. تشتد المعركة بين المتدربين، بينما يقتل كل منهم الآخر بلا رحمة. يضيف المدرب الرئيسي أن حواسهم تتعطل بسهولة عندما يواجهون نهايتهم المحتملة، ومع ذلك هو ومساعده سرعان ما يرون أن هذا ليس الحال بالنسبة للجميع. يبدو أن ليس جميع الحاضرين حمقى، حيث أن أنسول ومقاتل آخر حافظا على رباطة جأشهما وهدوئهما وسط المذبحة.
أنسول يراقب ما يحدث من حوله، ويعتقد أن هؤلاء حمقى لأنهم سمحوا لخوف الموت بالتحكم بهم. أنسول يحلل الوضع بعقلانية ويدرك أن أمر المدرب الرئيسي كان البقاء على قيد الحياة حتى يبقى شخص واحد، مما يعني أن الهدف هو البقاء وليس القتل. للبقاء على قيد الحياة حتى يبقى شخص واحد، مما يعني أن الهدف هو البقاء وليس القتل. هو واثق أنه يمكنه ضمان بقائه إذا فكر بعقلانية وتصرف بهدوء، ويعاهد نفسه أنه سيعيش مهما كانت التضحيات. فجأة يقترب منه أحد المقاتلين معتقدا أنه يبدو مثيرا للشفقة ويجب أن يكون مختبئا طوال هذا الوقت. أنسول يلاحظ آثار السيوف الرفيعة والمعقدة على الأجساد من حوله ويستنتج إنها من عمل سيف رفيع. المقاتل يقرر إنه سيقتله بنفسه ويهاجمه باستخدام سلاح غريب، لكن أنسول يتفادى ذلك برشاقة ويضرب الصندوق الذي كان يحمله. المهاجم يسخر منه سائلا عن فائدة الصندوق على ظهره وما إذا كان بائع متجول. أنسول يتجاهله. يلتقط بعض القماش من الأرض ويتذكر لحظة جده وبطاقة عيد الميلاد التي أعطاها له. عيونه الحمراء تتألق بالغضب والعزيمة. المهاجم يراه ممسكا بأدوات غريبة، يسأله بسخرية عما يمكنه فعله بمثل هذا السيف الهش. قبل أن يكمل هجومه ينقض عليه المقاتل الآخر الهادئ ويقتله بضربة سيف واحدة. هذا المقاتل يخبر أنسول أنه لا يحتاج إلى شكره، وأن وجود شخص مثله يشتت انتباه الخصوم ويسهل الأمور عليه. ثم يضيف أنه على الرغم من أن لديه بصيرة حادة، يبدو أنه لم يتعلم فنون القتال أبدا، وأنه يمكنه قتل شخص مثله في أي وقت. من بعيد يراقب المدرب الرئيسي الوضع وينجذب انتباهه إلى سيف الشاب. يتعرف عليه على أنه سيف الفناء، السيف الأسطوري للروح السوداء الذي كان معروفا بأقوى سياف متجول. يشرح مساعده أن اسم هذا الشاب هو نيونغ وانغ غانغ، ويقال إنه وجد الدليل السري كما وجد سيف الروح السوداء في وادي النائي. يضيف أنه بما أنه تدرب فقط من الدليل، فإن تقنياته تفتقر إلى الرفعة. حركاته تترك العديد من الفتحات. تستمر المناقشة بين المدربين مع ذكر المساعد أنه في الوقت الحالي نيونغ وانغ غانغ هو التلميذ الوحيد للروح السوداء. على الرغم من افتقاره للقوة البدنية إلا أنه مرشح قوي ليكون 11 من أمراء الشياطين. يوافق المدرب الرئيسي مضيفا أنه على الرغم من أن وانغ غانغ لا يزال مبتدئا إلا أنه ليس غير جدير بحمل سيف الفناء. لا يبدو أن هناك أحدا أقوى من. بين الحضور ما لم يحدث شيء غير متوقع تماما. بعد وقت طويل وفي نهاية المعركة الشديدة لم يتبق سوى شخصين أحياء في الحلبة المليئة بالجثث، وانغ غانغ وأنسول. يقف وانغ غانغ في ساحة التدريب ويعبر عن دهشته من أن أنسول هو من تمكن من البقاء حتى النهاية، ثم يتوجه إليه ويتحداه قائلا إنه إذا قتل فسيصبح أيضا مرشحا ليكون 11 من أمراء الشياطين. يدعوه للهجوم. ينظر أنسول إليه بهدوء ويفكر أن على الرغم من أنه يدرك أن وانغ غانغ هو الأقوى هنا، إلا أنه قد اكتشف ضعفه بالفعل، وهو واثق من أنه يمكنه الفوز عليه دون شك بعد دراسة أسلوب قتاله من الجثث التي تركها وراءه. يقفز وانغ غانغ من مكانه ويعرض بسخرية اختبار مهاراته قليلا، ثم يطلق هجوما عنيفا عليه. يتجنب أنسول ضرباته المتتالية بمهارة، لذا فإنه يعاني فقط من جروح سطحية. يسخر منه وانغ غانغ قائلا إن كل ما يجيده هو التهرب الأعمى، وأنه من المدهش أنه قد تحمل حتى الآن. يراقب المدرب الرئيسي ومساعده القتال، ولاحظا أنه على الرغم من أن أنسول يبدو أنه يتعرض للضرب بلا حول ولا قوة، إلا أنه يتحرك بجسده في اللحظة الأخيرة من كل ضربة لتجنب الإصابة القاتلة. يدرك المدرب الرئيسي بدهشة أن أنسول قد حفظ أنماط هجمات وانغ غانغ من خلال فحص الجثث، ويعجب بمستوى ملاحظته المذهل. يتحدث أنسول إلى وانغ غانغ بهدوء على الرغم من دمه، قائلا له إن تقنيات سيفه رديئة، وأنه بعد كل هذه الهجمات لم يفعل سوى قطع لحمه. كلماته تصدم. المدرسون مدهشين من جرأته في استفزازه،
مدركين أنه رغم تفاديه الجيد فإن إطلاق هجوم مضاد هو مسألة مختلفة تماما، خاصة مع جسده النحيف، مما يجعل من الصعب توجيه ضربة فعالة. وأنغ غانغ منزعج بكلماته ويخبره أنه كان يخطط ليتركه يعيش قليلا أطول، لكن غروره جعله يقرر تحقيق أمنيته في الموت سريعا. يصرخ بأنه سيلبي أمنيته ويستعد لتوجيه الضربة القاضية. أنسول يرى الهجوم القادم ويدرك أن فرصته ستأتي مرة واحدة فقط. يتذكر ما اكتشفه أثناء فحص الجثث، وهو أن ضربة الإنهاء الخاصة به تستهدف دائما نقاط الضعف الحيوية للخصم، تحديدا القلب والرأس. قد استنتج أنه عندما يقاتل بنية القتل فإن سيفه لا مفر له من التوجه نحو الجزء العلوي من جسم الخصم، وعليه عندما يندفع أحد العصابات نحوه مستهدفا رأسه ينحني أنسول بسرعة ويتفادى الضربة، ثم يوجه هجومه المضاد نحو الرقبة مستغلا الضعف الذي اكتشفه في خضم المعركة. أنسول يتذكر معرفته بنقطة الضعف تيانتو، وهي نقطة ضعف يصعب تقويتها حتى بالنسبة لأساتذة فنون القتال. يتذكر أنه إذا أصابها طفل بكل قوته يمكن أن يفقد البالغ الوعي على الفور. أنسول يستخدم هذه المعرفة ويوجه ضربته الحاسمة متجها بسيفه الصغير نحو رقبة وانغ غانغ. وأنغ غانغ يقف ودماؤه تتساقط منه ثم ينهار على الأرض، وبالتالي يصبح أنسول هو الفائز في المبارزة. أنسول المتعب والملطخ بالدماء يقف متسائلا إن كانت المعركة قد انتهت. المدرسون يراقبون المشهد بصدمة. المساعد يعلق بأن ما حدث كان متغيرا غير متوقع تماما، بينما يعبر المدرس الرئيسي عن خيبته. كان لديه توقعات عالية لفن سيف الروح السوداء، ثم يعلن بصوت عال أن بو أنسول قد اجتاز الاختبار الثاني. وبمجرد أن يسمع الخبر ينسحب أنسول إلى إحدى ذكرياته، يفقد وعيه ويدخل في حلم يرى فيه جده يناديه، يركض نحوه بسعادة مخبرا إياه بمكانه. لكن عندما يصل إليه يخبره الجد أنه لا يمكنه رؤيته. الحلم يتحول فجأة إلى كابوس. في هذا الكابوس يرى وجه جده المشوه، مؤكدا أنه لا يمكنه رؤية شكله على الإطلاق، ويستيقظ مرعوبا. أنسول يستيقظ ليجد نفسه في مكان غريب محاطا بمقاتلين شباب من أعمار مختلفة. يجد أنسول نفسه داخل سفينة. يدرك أنه فقد الوعي بسبب فقدان الكثير من الدم. يلاحظ أن إصاباته الشديدة قد تم علاجها. لم يعد يشعر بأي ألم، لذا يخمن أن طبيبا مشهورا يتناسب مع مكانة قصر الشيطان قد عالجه. ينظر حوله ليرى بقية الناجين ويلاحظ أن لديهم أجسادا قوية. يتعرف على بعض الوجوه ويستنتج أنهم هم الذين اجتازوا الاختبار الأول. يشعر بنظرات الاستهجان الموجهة إليه، لكنه يدرك أن هذا متوقع. تفتح باب السفينة ويطلب من الجميع النزول. يعلن أحد المسؤولين أنهم وصلوا إلى منطقة الاختبار التالية، وهي جزيرة الجحيم. المتسابقون يتبعون المسؤول إلى الجزيرة التي تبدو مشؤومة، حيث يشير إلى مجموعة من الكهوف ويخبرهم أنهم سينامون فيها. يأمرهم بوضع ملابسهم السابقة وأسلحتهم جانبا، وارتداء الملابس والسيوف الجديدة التي تم إعدادها لهم، مضيفا أنهم أحرار في اختيار الكهف الذي يناسبهم. يقول أحد الناجين إنه وجد كهفا ويعتبره مناسبا ومريحا خلافا لتوقعاته. في هذه الأثناء تندلع معركة بين متسابقين على حق أحد الكهوف، لكن آخرين يتدخلون لفك النزاع. يشاهد أنسل المشهد ويعتقد أن هؤلاء الناس ليس لديهم أدنى فكرة عما حدث في الاختبار الثاني. جميعهم راضون ومسترخون، كما يلاحظ أن الكثير منهم يرتدون ملابس باهظة الثمن. يتساءل إذا كانوا جميعا من عشائر مرموقة. يتأمل أنسل فيما حدث ويستنتج أن الاختبار الثاني كان وسيلة للتخلص من الأشخاص الذين يمكن قتلهم بسهولة. في هذه الأثناء يقترب منه المسؤول الذي أشرف على توزيع الكهوف، موجها اللوم له بسبب بطئه وحاثا إياه على الإسراع في الاختيار. يفكر المسؤول في نفسه أنه على الرغم من أن نظرة أنسل الحادة لفتت انتباهه، إلا أنه لم يتوقع نجاته. أصبح الآن فضوليا لرؤية قراره القادم. يشير أنسل إلى كهف مظلم وغير جذاب معلنا أنه اختاره.
يسخر منه المسؤول قائلا إنه اختار مكانا يناسب ملابسه الرثة. يشعر بالاشمئزاز، لكن المسؤول معجب بخياره ويعتقد أنه عبقري حقيقي. يعرف أنه على الرغم من أن مدخل الكهف يبدو صغيرا ومتسخن، إلا أن الداخل واسع بما يكفي للتدريب. مدخله الصغير يجعل من السهل الدفاع عنه ضد المتسللين. يرى المسؤول أن معظم الناس يتجنبون هذا الكهف بسبب مدخله، لكن أنسل كان قادرا على تقييم الوضع بدقة، ثم يطلب منه الاستعداد للمرحلة التالية. بعد أن ارتدى الجميع الزي الجديد، يبدأ المسؤول في شرح المهمة التالية. يوضح أن جزيرة الجحيم تحتوي على 10 مرافق لتعليم فنون القتال، وفي كل مبنى يمكنهم تعلم فنون القتال من أحد الطوائف الشيطانية 10. يضيف أنه يمكن للمرء أن يتعلمها جميعا أو يركز على واحدة فقط، وأنه لديهم حرية كاملة لتنظيم جدولهم، سواء بالنوم أو اللعب أو تعلم فنون القتال أو التدريب بمفردهم. يفاجئ هذا أنسل حيث يتذكر همجية الاختبار الثاني، ولا يمكنه تصديق أنهم سيتركون للتدريب بسلام. سرعان ما يبدأ الناجون بالتساؤل عن فن القتال الذي يجب أن يتعلموه أولاً. يتفق معظمهم على أن طائفة سيف مطر النار هي الأقوى، ويتسابق الجميع هناك. يشاهد أنسل المشهد، يعتقد أنه سمع أيضا أنهم الأقوى بين الطوائف الشيطانية، وأن تعلم فنونهم القتالية سيكون مفيدا بالتأكيد. ومع ذلك يقرر أن هذا ليس له، حيث لم يتعلم أي فنون قتالية من قبل، لذا لا يحتاج أن يبدأ بأقوى الفنون. يتأمل أنسل فيما يحتاجه حقا الآن ويتخذ مسارا مختلفا. يتحرك أنسل نحو أحد مرافق تدريب فنون القتال. يصل إلى مبنى قديم ومتهدم، يتعرف عليه كجناح الوحش المتجول، ويتذكر أن سمعة هذا الجناح قد تدهورت بشكل كبير. بالكاد يحتسب من بين الطوائف الشيطانية 10، والسبب الوحيد لبقائه هو تاريخه في تخريج عدد كبير من أقوى أساتذة الفنون القتالية في عصرهم. عدد كبير من أقوى أساتذة الفنون القتالية في عصرهم. يتذكر أيضا أن جده أخبره عنهم. يقرر أنسل التدريب هنا، ولكن بينما يتقدم يلاحظ أن الأرض أمامه تتحرك. فجأة يخرج رأس رجل من الأرض. يقدم الرجل نفسه على أنه ساو، سيد الجناح السري لجناح الوحش المتجول، ويسأله إذا جاء إلى هنا. ينظر ساو إليه من رأسه حتى قدميه، ثم يضحك ويأمره بالمغادرة قائلا إنه ليس لديه نية لتعليم الفنون القتالية. فنون جناح الوحش المتجول. ينظر ساو إليه من رأسه حتى قدميه، ثم يضحك ويأمره بالمغادرة حتى لا يعجل بموته، معلنا أنه ليس لديه نية لتعليم الفنون القتالية، خاصة لشخص يبدو هشا مثله. يرد أنسل على المعلم ساو بثقة، موضحا أنه سمع أن إذا تعلم فنون القتال لجناح الوحش المتجول فسوف يكتسب القدرة على النجاة من أي شيء. يسخر ساو من كلماته، معبرا عن دهشته لأنه يعرف عن الفنون القتالية التي على وشك الانقراض، ثم يحذره بأنه حتى أعظم العباقرة يجدون صعوبة في تعلم هذه الفنون القتالية، لأنها تبدأ بتعديل الجسم مع حالته البدنية الحالية سيموت خلال يوم. ثم يأمره بالمغادرة لأنه قد فهم. بدلا من المغادرة ينحني أنسل تماما ويضع جبهته على الأرض. يسأل ساو في دهشة عما يفعله. يرد أنسل بأنه بما أن ساو قد وافق على تدريبه فلا يمكنه إلا تقديم احترامه لسيده الجديد. يصفه ساو بالأحمق العنيد، ومع ذلك يستسلم أخيرا ويوافق على تدريبه. يرتفع ساو من الأرض ويؤكد له ألا يسيء الفهم، إنه يعلم أنه يدربه لأن قصر الشيطان قد أمره بذلك. ثم يقدم نفسه مرة أخرى. يقدم نفسه كمعلم جناح الوحش المتجول، ويطلب منه أن يناديه بالمعلم ساو من الآن فصاعدا. يحاول أنسل تقديم نفسه، لكن ساو يقاطعه قائلا إنه مجرد المتدرب رقم 1. يبدأ ساو التدريب على الفور. يجد أنسل نفسه فجأة في ظلام دامس، ويدرك أنه لا يستطيع رؤية أي شيء. يقول ساسو إنه قد أغلق بصره مؤقتا باستخدام تقنيات سرية من جناح الفارس المتجول. يشرح أن هذه خطوة ضرورية لتعلم طريق الوحش المتجول، وهي تقنية أساسية تحسن جميع الحواس.
كما أنها تمنح صاحبها ردود أفعال تشبه ردود أفعال الوحوش. ويضيف أن فنون القتال لديهم تختلف عن الآخرين، ذلك لأن هذه الفنون تتغير بشكل كبير حسب الشخص الذي يتعلمها، ولهذا السبب فإن إتقان التقنية الأساسية أمر صعب جدا، مما أدى إلى انخفاض عدد الأشخاص الذين يحاولون إتقانها. وقد ساهم ذلك في وصول الجناح إلى حالته المتهالكة الحالية، لكنه يطمئنه أنه إذا تمكن من إتقانها فسوف يحصل على حواس وحشمة جول. ثم بابتسامة ساخرة يضيف أن معظم الناس يموتون قبل الوصول إلى هذه النقطة. يخبر ساسو أنه يجب عليه أن يعتاد على الظلام خلال حوالي ساعة، وأنه سيعود إليه حينها. يجد أنسول نفسه وحيدا في الظلام، ويلاحظ أن حواسه الأخرى لم تصبح أكثر حدة كما توقع. يدرك أن الساعة وقت طويل جدا وأنه يجب عليه التكيف بأسرع ما يمكن. يفكر أن عددا لا يحصى من المقاتلين يتنافسون ليصبحوا واحدا من 10 لوردات شياطين، وأنه إذا تعرض لهجوم في هذه الحالة فسوف يكون عاجزا تماما. في تلك اللحظة ينزل مهاجم من الأعلى في صمت، ومع ذلك يتجنب أنسول الهجوم بحركة غريزية ويسقط على الأرض. يدرك أنسول في تلك اللحظة أنه مع فقدان بصره أصبح توازنه الآن هو الأهم خلال الليل. يعود ساسو إلى أنسول ويفكر بسخرية أن الشاب يجب أن يكون ضائعا تماما الآن. يعود المعلم ساسو بعد ساعة ويراقب تدريب أنسول. يجد طريقته فريدة. يفكر أن معظم المتدربين ينتظرون بصبر عودة حواسهم الأخرى بعد فقدان بصرهم، لكن على النقيض يتحرك أنسول بعنف متخيلا عدوا وهميا يتدرب ضده. يتحرك أنسول بسلاسة كاملة في الظلام، ويستنتج ساسو أن هذا هو سبب تكيفه السريع مع الوضع الجديد. يلاحظ أن أنسول قد اعتاد على الظلام، ثم يتحداه أن يحاول تفادي سيفه. بعد 3 أيام من التدريب المستمر والشديد تحت المطر، لا يزال أنسول يتدرب مع ساسو. يفاجئه ساسو بحركة سريعة، ويضرب أنسول في البطن بمقبض سيفه الذي لم يتمكن من تفاديه. يتأمل ساسو في الوضع ويفكر أن 3 أيام قد مرت، وأنه حان الوقت لأنسول أن يبدأ في التساؤل عن أسلوب تدريبه، ومع ذلك يقبله دون أي تساؤلات. يتوقف عن الهجوم ويسأله لماذا. ليس فضولا حول كيفية تجنب الهجمات أو النظرية وراء التدريب. يرد أنسول بأنه يتذكره. يقول أن جوهر فنون جناح الفارس المتجول هو الوصول إلى التنوير بمفردك، لذا افترض أن هناك سببا لما يفعله. يتفاجأ ساسو بإجابته ويعترف بأنه محق، ثم يخبره بحماس أن يواصل التدريب. خلال التدريب يصل أنسل إلى مرحلة جديدة من الوعي. يشعر بأنه يستطيع رؤية مسار السيف القادم، لكنه يدرك أيضا أنه لا يستطيع تفادي الهجوم التالي، لذا يقرر أن يحاول صده بدلا من ذلك. ينجح أنسل في صد هجوم ساو مما يفاجئه، ويتساءل كيف استطاع صد الهجوم الصامت بعد 3 أيام فقط من التدريب. يسقط أنسل على الأرض مرهقا. يتساءل كيف استطاع صد الهجوم الصامت بعد 3 أيام فقط من التدريب. يسقط أنسل على الأرض مرهقا. يلاحظ أنه لم يستطع حتى صد الهجوم بشكل صحيح. يقترب منه ساو، ثم يعرض عليه شرابا من قنينة مصنوعة من الخيزران ويشكره أنسول. يشرب أنسول ويتفاجأ بأنه ليس ماء. يشعر بطاقة هائلة تتدفق في جسده، كما لو أن الدم الذي فقده يعود إليه. يخبره ساو أن هذا هو الينبوع الفائق، إنه ماء روحي قد احتفظ به طوال حياته، لكنه لا يشعر بأنه يهدره عليه. يفكر ساو في نفسه بحماس كبير. لقد التقى أخيرا بالعبقري الذي كان ينتظره طوال حياته. في هذه الأثناء يستمر تدريب أنسول. يتحدى ساو أنسول ليحاول صد هجومه مرة أخرى. يواصل ساو هجومه على أنسول بضربات سيف قوية ومتتالية، ومع ذلك كان أنسول يتجنب الهجمات بصعوبة. فجأة يظهر ساو خلف أنسول معبرا عن استيائه من أداء أنسول الدفاعي. فجأة يتوقف ساو عن الهجوم، مما يجعل أنسول يلهث ويتساءل لماذا توقف. ثم ينفجر ساو في ضحك عال، معلنا أنه قد وجد أخيرا ما كان يبحث عنه.
طوال هذا الوقت في تلك اللحظة ينكسر الختم على عين أنسول ويستعيد بصره. يخاطب ساو أنسول باسمه الكامل ويدعوه لنسيان أن يصبح واحدا من 10 من أمراء الشياطين. بدلا من ذلك يعرض عليه فرصة أن يصبح تلميذا رسميا في جناحه، واعدا بأنه إذا فعل ذلك سيجعله واحدا من أقوى 10 معلمي فنون القتال في الطائفة الشيطانية خلال 10 سنوات. يفكر أنسول في العرض. يدرك أن ساو ربما لا يكذب بشأن وعده، لكنه يتذكر أن قاتل جده ماهر جدا. يستنتج أنه لا يمكنه أن يكتفي بتعلم فنون القتال فقط من جناح الوحش المتجول. يعلن أنسول عن قراره الحاسم، سيتحول إلى أمير الشيطان. لذلك يسخر ساو من طموحه ويخبره أن ينسى ذلك إذا كان هدفه هو تعلم فنون القتال من جميع الطوائف الشيطانية العشر، موضحا أن هذا مستحيل حتى بالنسبة لشخص موهوب مثل أعظم إمبراطور شيطاني. يشرح له أن كل فنون القتال تناسب هيكل جسم معين ونوع طاقة، وأنه مهما كانت موهبة الشخص. يشرح له أن كل فنون القتال تناسب بنية جسدية محددة ونوعا معينا من الطاقة، وأنه بغض النظر عن مدى موهبة الشخص لا يمكنهم تعلم أكثر من 2 أو 3 من فنون القتال. التركيز على فن قتال واحد هو أسرع طريقة لتصبح الأقوى. يعتذر أنسول عن الحاحي. يتساءل سوا إذا كان هناك طريقة لتغيير رأي أنسول. في النهاية يستسلم سوا، يوافق على تعليمه فن قتال مختلف. يشعر أنسول بالدهشة من ذلك، موضحا أنه تعلم فقط الأساسيات من جناح الوحش المتجول. ثم يفاجئ ساو أنسل بهجوم سريع وحاسم، لكن أنسل ينجح في صد الهجوم بمفرده. يكشف له ساو أن فنون القتال في جناحه لا تنقل فقط من خلال الخطوات أو النظريات، وأن أنسل كان يمارس فعلا طريق الوحش المتجول لجناحه. طوال هذا الوقت يدرك أنسل أن جميع ضربات السيف التي وجهها ساو نحوه لم تكن مجرد تدريب، بل كانت الأشكال الحقيقية لطريق الوحش المتجول. يشكر أنسل معلمه، لكن ساو يرفض شكره، متمسكا بأنه كان ينفذ أوامر قصر الشيطان. أصر أنسل على شكره، مذكرا إياه بالإكسير الذي أعطاه إياه، ووعده بأنه لن ينسى لطفه أبدا. قال له سواو أن ينسى الأمر، موضحا أن هذه هي طبيعة عالم فنون القتال في الجانغهو، حيث أن نسيان الإحسان والأحقاد هو دائما الخيار الأفضل. ثم بعد لحظة من الصمت أخبر أنسل سواو بأنه سيغادر. راقب سواو أنسل عن بعد وهو يغادر، وتساءل في دهشة من أين جاء شخص موهوب مثل هذا. يفكر أن عاصفة دموية ستجتاح قريبا جزيرة الجحيم. يتأمل أنسل قدرته على الشعور بذلك. لقد تعلم طريق الوحش المتجول، مما جعل حواسه حادة للغاية، لكنه يدرك أن هذه الوعي المستمر مرهق جدا. حتى عندما لا يفعل شيئا يشعر أنه لن يستطيع الراحة بشكل صحيح إذا استمرت الأمور على هذا النحو. لذلك يقرر أنه يجب أن يتعلم كيفية السيطرة على حواسه وكبحها قدر الإمكان. يبدأ أنسل بالتركيز محاولا التحكم في حواسه، كأنه يوقف قطرة ماء، وبعد لحظات يفتح عينيه مشعرا أن هذه الكمية من السيطرة كافية الآن. يسحب أنسل خريطة، ينظر إليها ويعتقد أن قصر الشيطان لن يحتفظ بالمتدربين في جزيرة الجحيم لمجرد تدريبهم إلى ما لا نهاية. يستنتج أن الوقت المتاح لهم على وشك النفاذ. إذا كان هذا هو الحال فلا خيار آخر أمامه. يقرر أن يتوجه إلى أقوى طائفة بين الطوائف الشيطانية العشر. هذه الطائفة هي طائفة سيف مطر النار، التي أسسها إمبراطور سيف مطر النار جاك هووان، الذي كان منافسا لأعظم إمبراطور شيطاني سماوي. قبل 700 عام، عند وصول أنسل إلى طائفة سيف مطر النار، يجد أن قاعة فنون القتال لديهم تبدو كقصر مهيب. هذا يتناقض بشدة مع جناح الوحش المتجول المتواضع. عندما يقترب من الباب يفتحه رجل. يتساءل من يكون الزائر في مثل هذا الوقت. يدرك أنسل أنه مدرب فنون القتال في هذه الطائفة. ينحني المدرب باحترام، معلنا أنه جاء ليتعلم فنونهم القتالية. يطلب منه المدرب أن يتبعه. يوضح أن فنون سيفهم هي الأكثر اتساعا من جميع الفنون الشيطانية، لكنها أيضا الأكثر استهلاكا للوقت.
يضيف أن الذين وصلوا قبل نصف شهر قد أكملوا بالفعل الاختبار الابتدائي وانتقلوا إلى الاختبار المتوسط. ثم يسأل أنسل لماذا تأخر بهذا الشكل. يخبره أنسل أنه كان يتعلم فنون القتال في جناح الوحش المتجول خلال نصف الشهر الماضي. في جناح الوحش المتجول خلال نصف الشهر الماضي يتفاجأ المدرب. يعلم أن هذا الفتى عبقري، لكن من المستحيل أن يكون قد أتقن طريق الوحش المتجول في نصف شهر فقط. هو يعرف أن هذا الفتى عبقري، لكن من المستحيل أن يكون قد اتقن طريق الوحش المتجول في نصف شهر فقط. يستنتج أن ما حدث على الأرجح هو أن ساو قد ضاق ذرعا به وأقاله بسرعة، ويدرك أنه لا يوجد شيء يمكن فعله حيال ذلك. بعد ذلك يقدم نفسه قائلا إن اسمه جين جاك وهو مسؤول عن اختبار المبتدئين. يطلب منه أن يناديه بالمعلم. يسأل جين جاك أنسول إذا كان ينوي حقا تعلم فنون سيف مطر النار، مشيرا إلى أنه قد يكون من الأفضل له الذهاب إلى اختبار آخر. يشكره أنسول على اهتمامه، لكنه يصر على تعلم فنون طائفة سيف مطر النار. يوافق جين جاك على طلبه، ثم يظهر له لفافة كبيرة موضحا أنها الشكل التمهيدي والطريقة العملية ل13 شكلا من مطر النار. يطلب منه دراستها والتدريب بمفرده. يبدو أنسول مرتبكا ويتساءل عما يجب عليه فعله بها. يدور جين جاك برأسه بعدم موافقة ويسأل إذا كان أنه لا يستطيع قراءة دليل السيف. يعترف أنسول أنه لا يستطيع. يشرح أنه لم يتعلم فنون السيف من قبل أن يأتي إلى هنا. يتجمد جين جاك في مكانه مذهولا، ثم يسأل أنسول مرة أخرى لتأكيد ما إذا كان صحيحا أنه لم يتعلم فنون السيف طوال حياته. يفكر في نفسه أن سجلاته تفيد بذلك. بالفعل تشير إلى أنه استخدم مطر النار فقط حتى الآن، وأنه حتى في الاختبار الثاني لم يكن يستخدم أسلوب سيف محدد. ومع ذلك لا يزال يجد صعوبة في تصديق أنسول لا يمكنه حتى أداء الأساسيات الأكثر بدائية. هذه هي خطوات السيف. من ناحية أخرى يتذكر مهارات الملاحظة المذهلة لأنسول. يسترجع ردود أفعاله السريعة خلال الاختبار الثاني، فضلا عن البصيرة التي أظهرها عند اختيار كهفه. يدرك جين جاك أنه إذا كان أنسول قد وصل إلى هذا المستوى، بينما لا يزال صفحة بيضاء تماما، فإنه إذا تم تدريبه بشكل صحيح سيكون لديه إمكانيات هائلة. يغير جين جاك استراتيجيته ويقترح أنه حتى لو لم يستطع أنسول رؤية خطوات السيف فإنه يستطيع القراءة. يطلب منه قراءة ما هو مكتوب على اللفافة. يقرأ أنسول الكلمات بصوت عال: استرخاء كامل للجسم، تدفق سلس في كيان واحد، ثم يكرر الجزء الأول عن استرخاء الجسم. يشرح له جين جاك أنه هذا أنه يجب عليه الاسترخاء واستخدام جسده بمرونة عند أداء فنون السيف، مع التركيز بشكل خاص على استرخاء جذعه وخصره. يحاول أنسول تطبيق التعليمات. ينحني في وضع غريب، ويعتقد جين جاك أنه من الساخر أنه يجب عليه تعليم مثل هذه الأساسيات في مكان مخصص لاختيار 10 من أمراء الشياطين. يطلب منه أن يقف بشكل صحيح مرة أخرى ويصحح وضعه. يشرح أنه عندما يكون جسده متوترا يكون جذعه أيضا متوترا، وأنه يجب عليه التحكم في عقله والاسترخاء حتى يتدفق كل شيء بسلاسة في حركة واحدة. يستجيب أنسول على الفور ويستقر وضعه. يتفاجأ جين جاك بسرعة فهمه وتصحيح وضعه. بمجرد أن تحدث يخبره بابتسامة راضية أن وضعه الآن كاف. سيف التعليم 13 شكل من أشكال مطر النار على الفور. يبدأ جين جاك بشرح الحركات له. يقلد أنسال تلك الحركات بدقة وسرعة مذهلتين. يؤكد جين جاك شكوكه ويدرك أن هذا الفتى موهوبا حقا. بعد انتهاء التدريب يخبر أنه يجب عليه الآن تخيل عدو أمامه، ويستخدم 13 شكل من أشكال مطر النار، موضحا أن هذا هو الاختبار الذي سيؤهله للانتقال إلى المستوى المتوسط، وأن الغرض منه هو رؤية نية السيف الكامنة في حركاته الأساسية. يدرك أنسال أن الفرصة التي كان ينتظرها جاءت أسرع مما توقع، وعليه إثبات نفسه هنا والآن. يغلق عينيه ويركز ويتخيل عدوا يجب عليه هزيمته. فجأة يفتح عينيه
ويطلق التقنية الأولى من 13 شكل من أشكال مطر النار. الإعصار الفريد يراقبه جين جاك باهتمام، بينما يستمر أنسال في التقنية الثانية والثالثة. السحب الضبابية العائمة ينظر جين جاك بدهشة، متسائلا إذا ما كان ما يراه هو فعلا أشكال مطر النار. يتذكر أن تقنية السحب الضبابية العائمة يجب أن تكون تقنية سيف ناعمة ورشيقة مشابهة في حركتها لتابيويون، ومع ذلك فإن الطريقة التي يستخدمها أنسال غريبة وحادة قاتلة، مما يترك جين جاك في دهشة. يتساءل إذا كان أنسال يغير الحركات بشكل واع، مغيرا الأشكال الأساسية لتقنية السيف التي تم تمريرها عبر الأجيال. هذه شيء يمكن أن يفعله فقط معلم عظيم. يلاحظ أن هذه الحركات المعدلة مليئة بنية قتل عنيفة، كما لو كان يواجه عدو معلمه أو والديه. يشعر بنية قتل كما لو كان يواجه عدو معلمه أو والديه، ويفكر في أسلوب قتال مطر النار. لقد تغيرت طائفة السيف التي تعتبر الطريق الأرثوذكسي بين طرق السيف بهذه الطريقة الجذرية، ويتساءل عن نوع الحياة التي عاشها أنسال. ليحمل كل هذا في نفس الوقت، يشعر أنسال بغرابة ويلاحظ التدفق في أطراف أصابعه. يغير طرق السيف كما يشاء، ويتساءل إذا كانت طريق الوحش المتجول هي السبب في ذلك. يدرك أن كلما استخدم أشكال مطر النار تصبح الحواس التي اكتسبها من طريق الوحش المتجول أكثر حدة. يفكر في دمج الأسلوبين بشكل كامل، لكنه يتردد، مدركا أنه إذا فعل ذلك سينتج عنه أسلوب سيف مختلف تماما. هذا الأسلوب الجديد لن يكون 13 شكل من أشكال مطر النار المطلوبة للاختبار. يقرر أنه يجب عليه أن يسرع ويعود إلى أساسيات السيف الأصلي. فجأة تصبح صورة العدو في ذهنه أوضح، ويتجمد في مكانه. عندما يدرك أنه ابن الكلب الذي قتل جده، تنفجر غضب أنسال. يندفع للأمام بكل قوته، مطلقا التقنية السابعة من 13 شكلا من أمطار النار. قلب البحار الأربعة يشن هجوما عنيفا، لكن الخصم يتفادى الهجوم. يدرك أنسل أن خصمه الخيالي سريع أسرع من أي شخص قاتل ضده حتى الآن، ثم يبدأ في تخيل الخصم وهو يهاجمه. يقرر أنه لا يمكنه إعطائه أي فرصة للهجوم، وأنه يجب أن يستخدم جميع التقنيات المتبقية لديه دفعة واحدة. يسكب كل قوته في هجومه، منفذا سلسلة من الضربات المدمرة. يسكب كل قوته في هجومه، منفذا سلسلة من الضربات المدمرة. لكن الخصم يصد جميع هجماته ويقطع يديه. يتخيل أنسل الهجوم وهو يقطع كلا يديه دون أن يتمكن من تفادي الهجوم أو حتى صده. بعد انتهاء الهجوم يقف أنسل يلهث بعد أن استنفذ طاقته تماما. يراقبه جين جاك ويفكر أنه في النهاية قد خسر أمام عدوه، لكنه يقترب منه ويخبره أنه اجتاز الاختبار. ينظر أنسل إليه في حيرة. يشرح جين جاك أن ما يتم اختباره في القاعة الابتدائية هو فهم المتدرب للسيف وقدرته على تنفيذ الأشكال 13 من أمطار النار في قتال حقيقي. مطمئنا إياه أنه قد أثبت نفسه بالتأكيد، يعيد له سيفه ويخبره أن أداءه لأشكال أمطار النار كان مذهلا. يدعوه للذهاب للقاعة المتوسطة، ويفكر أنسل في المدرب جين غاك. يدرك أنه لا بد أن الأمر كان مزعجا لجين غاك أن يعلم شخصا لا يعرف شيئا عن فنون السيف، لكنه مع ذلك علمه وأظهر له كل شيء خطوة بخطوة. يشكر أنسل المدرب جين غاك على كل الوقت الذي قضاه معه ويبتسم. جين غاك يشجعه على الاستمرار في العمل بجد أكبر في المستقبل، ثم يضيف تحذيرا يخبره أن سيفه يحمل نية قتل قوية بشكل خاص، وينصحه بأن يكون حذرا حتى لا يتحكم به هذه النية. ينصحه بأن يكون حذرا من أن يتحكم به هذه النية القوية للقتل. أنسل ينحني باحترام ويغادر في هذه اللحظة. يدرك جين غاك تماما أنه كان يقول الحقيقة. لقد تعلم بالفعل طريق الوحش المتجول في أسبوعين فقط. طبعا يفكر أنه ربما بسبب سرعة تعلمه المذهلة انتقل إلى القاعة المتوسطة أسرع بكثير مما توقع. يعترف لنفسه أنه في البداية لم يكن متأكدا مما إذا كان سيتمكن من الوصول إلى القاعة المتوسطة، لكن الآن هو متأكد تماما من ذلك. بينما يفتح أنسل أبواب القاعة التالية، يتفكر جين غاك
في معلم القاعة المتوسطة تشون وانغانغ، ويتوقع أنه على الرغم من أن وانغانغ قد يرفض أنسل في البداية إلا أنه سينجذب إليه في النهاية. يدخل أنسل القاعة المتوسطة والمعلم وانغانغ يلاحظ وجوده ويتحدث إليه قائلا إنه يبدو أنه قد اجتاز للتو القاعة المبتدئة، ثم يسخر منه مضيفا أنه إذا استغرق أكثر من 20 يوما لفهم 30 شكلا من أشكال هوا فإنه يضيع وقته هنا. يشرح أنسل أنه تأخر لأنه قضى الأيام 15 الأولى في جناح نانيانغ، وأنغانغ يستنتج من كلماته أنه يدعي أن وقته في القاعة المبتدئة لم يكن بطيئا في الواقع، ويفكر في نفسه باحتقار أنه يجب أن يكون واحدا من أولئك الذين فروا. أثناء محاولتهم إتقان طريق الوحش الصعب، يأمر وانغانغ أنسل بالجلوس معبرا عن شكوكه في قدرته على مواكبة الآخرين. يبدأ وانغانغ الدرس موضحا أن سيف مطر النار الرعدي يتكون من حركات سريعة، وأن الذين ليسوا مهرة في استخدام السيف سينتهي بهم الأمر بإيذاء أنفسهم. ويضيف أن هذه الفنون القتالية صعبة الاستخدام في قتال حقيقي تماما مثل 13 شكلا من أشكال مطر النار، ومع ذلك فهي مجرد فنون قتالية أساسية يجب عليهم تعلمها في هذه المرحلة. يؤكد أن تركيزهم الأساسي لن يكون على الفوز بل على صقل مهاراتهم في استخدام السيف. بعد ذلك يسأل أحد المتدربين يدعى بايك هان سونغ أن يتقدم ويختار خصما للمبارزة. يسأل هان سونغ إذا كان يمكنه اختيار أي شخص، ويؤكد له المعلم ذلك. لذا يشير هان سونغ مباشرة إلى أنسل. يحاول وانغانغ الاعتراض، لكن هان سونغ يذكر أنه قال أنه يمكنه اختيار أي شخص. يغضب وانغانغ وينعت هان سونغ بالأحمق، متسائلا كيف يتوقع أن يختبر سيفه ضد شخص هال التو. تدريب القاعة الابتدائية ويأمر باختيار شخص آخر. يتدخل أنسل قائلا إنه لا يمانع وسيتواجه معه. يشرح أنه تعلم استخدام السيف من المعلم جين غاك، ويعتقد أنه سيتعلم بشكل أسرع إذا اختبر سيفه ضد الآخرين. يفكر وانغانغ أن أنسل يحاول فقط حماية كبريائه بمهاراته المحدودة، ولكنه يوافق علنا قائلا أن معرفة قدرات المرء هي مهارة ضرورية، ويأمل أن يكون أنسول ماهرا بما يكفي للوصول إلى القاعة المتقدمة. هانس يونغ يرى في هذا فرصة ذهبية للتألق بين العباقرة. إذا قتل هذا الوافد الجديد سيتمكن من تثبيت موقعه. الخصمان يقفان مواجهة لبعضهما. هانا سونغ يخبر أنسول بأنه شجاع، لكنه يحتاج إلى أكثر من ذلك للبقاء في عالم المورم. ثم يأمر وانغانغ ببدء المبارزة. تبدأ المبارزة بهجوم شرس من هان سونغ، لكن أنسول يتجنبها بمهارة. هان سونغ يواصل هجومه وتتصادم سيوفهم بقوة. من خلال هذه الاصطدامات يشعر هان سونغ بضعف مقاومة أنسول، ويدرك مع ابتسامة ساخرة أن أنسول هو بالفعل مبتدئ تماما. هان سونغ يضحك بصوت عال ساخرا من خصمه الأحمق، ثم يعلن أنه سيظهر له التقنية الحقيقية، سيف مطر النار الرعدي. هان سونغ يشن سلسلة من الهجمات السريعة، لكنه يتفاجأ بأن أنسول يتجنب جميع ضرباته بسهولة. من بعيد يراقب المدرب وانغانغ الوضع، ويفكر أن هان سونغ ليس ماهرا في استخدام السيف. على العكس، يلاحظ أن أنسول لا يتجنب الضربات بسرعة فحسب، بل يبدو أيضا أنه يستطيع توقع كل حركة، مما يثير شكوكه حول إمكانية أن يكون قد تعلم طريق الوحش المتجول. وإن غانغ يتجاهل هذه الفكرة، مدركا أنه رغم أن طريق الوحش المتجول هو الفن القتالي الأساسي لبيت الوحش المتجول، إلا أنه من الصعب جدا أن يتم إتقانه من قبل أكثر المعلمين مهارة. من المستحيل على أي شخص حتى العبقري الموهوب من السماء أن يتعلمه في غضون أسبوعين فقط. وإن غانغ يقرر أنه لا يمكنه الحكم على مهارات أنسول فقط من خلال تجنبه. يلاحظ أن هذه المبارزة تهدف لاختبار مهاراته في استخدام السيف وليس ردود أفعاله. أنسول يتوقف عن التجنب ويبدأ في الهجوم المضاد باستخدام 13 شكلا من مطر النار، مما يصدم بقية المتدربين. هان سونغ يسخر من استخدام خصمه لتقنية المبتدئين، ويعتقد أنه يمكنه تجنبها وهو مغمض العينين.
ومع ذلك يلاحظ أن نسخة أنسول من التقنية مختلفة قليلا. هان سونغ يتفاجأ عندما تخترق ضربة أنسول دفاعه وتصيبه. هان سونغ يغضب متسائلا إذا كان أنسول قد كان يخفي مهاراته طوال هذا الوقت ويستخدم نسخة معدلة من الأشكال للسخرية منه. يخمن أن أنسول يفعل كل هذا لجذب انتباه المدرب والانتقال إلى القاعة المتقدمة على الفور. هان سونغ يدرك أنه إذا استمر الوضع على هذا النحو فسيكون هو من يبدو كالأحمق. يصرخ بغضب معلنا أنه سيكون من سيذهب إلى القاعة المتقدمة ويطلق أسلوب سيف عائلته، أسلوب سيف الأشورة، باستخدام تقنيته الفتاكة، الضربة المحطمة للدم. المدرب وإنغانغ يلاحظ أن هذه حركة قاتلة من طائفة سيف الأشورة، لكنه معجب بهدوء أنسول حيث إنه لا يفقد توازنه في مثل هذه الحالة. هذا يجعله يعيد التفكير في إمكانية أن أونسل قد تعلم بالفعل طريق الوحش المتجول. هان سونغ يواصل هجومه الشرس صارخا أن هذه هي النهاية لأونسل، ويستخدم تقنيته الخاصة الرياح الدموية الواقية وتصطدم السيفان في انفجار هائل من الطاقة مما يترك الطلاب المتبقين في حالة من الصدمة. المعلم يراقب في ديسبليف بينما يتذكر أونسل استخدام الشكل الثالث عشر والأخير من تقنية مطر النار. لا نهائي وغير محدود. تنتهي المبارزة بسقوط هان سونغ على الأرض والدم يتدفق من فمه. الطلاب يتساءلون في رعب إذا كان ميتا، بينما أونسل يضع سيفه بهدوء في غمده. وانغ جانغ يؤكد لنفسه أن هان سونغ ميت بالفعل بعد أن تلقى ضربة دقيقة في نقطة حيوية. يسأل وانغ أونسل إذا كان دائما تلميذا في جناح الليل المتجول، وينكر أونسل ذلك. يسأل المعلم مرة أخرى، يتساءل إذا كان أونسل يدعي أنه أتم ماستري طريق الوحش المتجول في أسبوعين فقط. يرد أونسل بأنه تعلم فقط الأساسيات، وأنغ جانغ يسخر من إجابته متسائلا بسخرية إذا كان جناح الليل المتجول أيضا يعلم تلاميذه الكذب هذه الأيام. يبدأ أونسل بالكلام، لكن المعلم يقاطعه قائلا إنه لا يحتاج إلى أعذار ويأمره بتنظيف الجثة على الفور. الطلاب يهمسون فيما بينهم معبرين عن صدمتهم لحدوث جريمة قتل خلال مبارزة تدريبية، ويتساءلون لماذا لا يتم معاقبة الجاني. وانغ جانغ يصرخ عليهم ليصمتوا، مذكرا إياهم أن هذه هي جزيرة الجحيم وليس قاعة تدريب عادية، وأن أي شخص يستخدم تقنية قاتلة يجب أن يكون مستعدا للموت بنفسه. ثم يعلن استئناف الاختبار وتحدث عدة مبارزات أخرى. بعد انتهائها يجمع وانغ جانغ الطلاب الذين خسروا ويخبرهم أنهم فشلوا في الاختبار ويجب أن يغادروا على الفور للبحث عن قاعة فنون قتالية أخرى. أحدهم يحتج قائلا إنها كانت مجرد مباراة واحدة ويطلبون فرصة أخرى، لكن وانغ جانغ يرفض بحزم. يشرح لهم أنهم قد اجتازوا الاختبارات الأولية بسبب لياقتهم البدنية، لكن تعلم سيف مطر النار يتطلب موهبة وإمكانيات بالإضافة إلى بذل الدم والعرق والدموع لتجاوز حدودهم. يقول لهم إنهم فشلوا لأنهم يفتقرون إلى هذه الصفات، ثم يأمرهم بالمغادرة. يغادر الطلاب الذين فشلوا ولا يبقى في القاعة سوى أونسل. يسأله وانغ جانغ لماذا لم يغادر. يسأل أونسل إذا كان يجب عليه أن يغادر أيضا. يوضح المعلم أنه فاز في المبارزة واجتاز الاختبار، ولذلك يجب عليه الانتقال إلى الاختبار المتقدم. يرد أونسل بأنه إذا كان عليه التقدم إلى مستوى أعلى فإنه يفضل البقاء هنا. يسأل وانغ جانغ عن سبب قراره، ويشرح أونسل أن التقنية الوحيدة التي تعلمها هي الأشكال 13 من مطر النار، وأنه لم يتعلم شيئا بعد. في القاعة المتوسطة تعتقد عصابة واحدة أن سول قد تعلم طريق الوحش المتجول وكشف تقنية طائفة سيف أشورا، ومع ذلك يدعي أنه لم يتعلم شيئا. توافق العصابة الواحدة على تعليمه سيف مطر النار الرعدي، والذي يعتبر استمرارا للأشكال 13 من مطر النار، لكنه يحذره بنبرة صارمة قائلا إنه يكره الحيل الصغيرة الموجهة لجذب الانتباه، وأنه إذا رآه يستخدم أي تقنية سيف غير أشكال مطر النار سيقطع رأسه على الفور. يبتسم وانغان لنفسه ويدرك الآن
كيف تمكن أونسول من إتقان طريق الوحش المتجول في غضون أسبوعين فقط؟ يبدأ أونسول تدريبه على الفور ممارسة تقنية البرق النافذ. بعد فترة قصيرة يوقفه ونغان قائلا إنه يبدو أنه قد استوعب مبادئ التقنية بالفعل، وينظر أنسول إليه بحيرة. بعد 4 أيام أتقن أنسول التدريب. يفكر المدرب ونغان في الأيام ال4 الماضية التي قضاها في تدريب أونسولت. لقد اختبره بكل الطرق الممكنة. أكد أن أونسول كان يفتقر تماما إلى أساسيات تقنيات السيف. كان بالفعل شخصا قد بدأ للتو في تعلم فنون السيف، ومع ذلك كان ونغان معجبا جدا بإصرار أونسول وتركيزه. كان يتدرب كما لو كانت حياته ستنتهي إذا لم يتعلم فنون القتال. يشرح ونغان لأونسول أن سيف مطر النار الرعدي هو تقنية تعتمد على التواء الجسم بسرعة لترتيب الحركات، مضيفا أن جميع حركاته تتضمن التلويح بالسيف حول الجسم، مما يجعلها غير عملية في قتال حقيقي. على الرغم من ذلك يلاحظ ونغان أن أونسول يحاول استخدام كل تقنية بشكل عملي كما لو كان يحاول قتل شخص ما. يسأل أونسول إذا لم يكن هذا هو هدف تقنيات السيف. يجيب المدرب أن الفنون القتالية الشيطانية تتطلب نية القتل، ولكن للوصول إلى مستوى أعلى من الإتقان يتخلى سيف مطر النار عن الجانب القاتل. يحذر ونغان أونسول أنه إذا لم يتمكن من التخلص من نية القتل في عقله فسينتهي به الأمر إلى خلق فن قتالي يضر بنفسه. يدرك أونسول أن المدرب يقول نفس الشيء الذي قاله له المدرب جين غاك في الماضي. يعترف ونغان أنه في الماضي وحتى الآن عاش هو أيضا مع نية القتل في قلبه، وقد قتل جميع من وقف في طريقه، لكن بسبب ذلك فقد شرفه وكبرياءه وتدهورت قوته القتالية. ينصح ونغان أونسول بأن التقنيات الموجهة نحو القتل قد تبدو كطريق لمستوى أعلى، لكنها في الواقع عقبة في الطريق اللامتناهي لفنون السيف، وعليه أن يتخلى عن نية القتل. يتذكر أونسول كلمات جده أن من يستخدمون السيف غالبا ما يكون لديهم ماض مليء باليأس والمأساة، ولهذا يكره شعب مرام الحديث عن ماضيهم. يسأل أونسول لماذا يخبره بكل هذا، ويجيب ونغان بأنه قد أخبره بالفعل لأنه أيضا عاش مع القتل في قلبه. يسأل ونغان عن اسم أونسول فيرد قائلا بو أونسول. يدرك أحد الأعضاء أنه الشاب الذي ذكره جين جاك والذي نجا من الاختبار الثاني، ويخبره أن لديه مشكلة كبيرة. يشرح أن هذه المشكلة هي نقصه في أساسيات فنون القتال. يوضح أن منافسيه يتعلمون فنون القتال منذ صغرهم، وأنه إذا أراد البدء في تعلم سيف المطر الناري بشكل صحيح في القاعة المتقدمة فإن الفجوة بينه وبينهم ستزداد فقط. لذلك يحتاج إلى إتقان فنون القتال الأساسية بسرعة لبناء أساس قوي. ينحني أونسول شاكرا له. يفكر في نفسه أنه مستعد للتخلي عن حتى روحه من أجل هذه الفرصة عند وصوله إلى القاعة المتقدمة. يشعر أونسول بأورة مختلفة تماما، ويدرك نوعا جديدا من الشراسة في المتدربين. يلاحظ أن لا أحد ينظر إليه باحتقار بعد الآن، ويدرك أن السبب في ذلك هو قتله لوبيوك هانسونغ. يتأمل في السخرية بين مهنته السابقة في تنظيف الجثث التي كانت مكروهة وقتل الناس بالسيف الذي يمدح. يرحب به معلم قديم قائلا إن السمع عنه يدعوه للجلوس لأن الدرس على وشك البدء. يعلن المعلم أنه سيشرح القراءة المركزية لسيف المطر الناري بالإضافة إلى التعاليم السبع. يشرح المبادئ الأساسية. سيشرح القراءة المركزية لسيف المطر الناري بالإضافة إلى التعاليم السبع. يشرح المبادئ الأساسية. يجب أن تكون القوة متوازنة في كل جزء من الجسم. التركيز على اتخاذ وضعية متوازنة. سحب الصدر إلى الداخل ودفع الظهر إلى الخارج، ولا تركز كل الطاقة في ضربة واحدة. يفهم أونسول هذه المبادئ ويدرك أنه لم يكن ليدركها بدون تعلم فنون القتال المتقدمة في القاعة المتوسطة. ينهي المعلم الدرس الشفوي لليوم ويطلب من أونسول أن يتبعه. يتبع أونسول المعلم إلى حديقة هادئة حيث يحمل المعلم غصنا ذا أوراق. يشرح لأونسول أنه يوجد مستوى يمكن فيه للشخص الذي لا يحمل سيفا أن يهزم من يحمل سيفا.
موضحا أن الشخص في هذا المستوى لم يعد بحاجة إلى سيف مادي لتشكيل فنون السيف. فجأة يهاجم المعلم أنسول بالغصن. يتوقف المعلم فجأة ويسأل أنسول سؤالا افتراضيا: إذا تم مهاجمته فجأة مثل هذا ولم يكن لديه سيف، كيف سيتجاوب باستخدام فنون القتال بالسيف؟ يضيف أنه بينما كان أنسول في القاعة المتوسطة، تعلم المتدربون هنا المذهب المتألق، الشكل الأول لسيف المطر الناري، وهم الآن يناقشون جانبه النظري. ثم يحذره أنه إذا لم يفهم سؤاله فلن يعلمه ويطلب منه أن يجيب بعناية. يفكر أنسول في السؤال: إذا لم يكن هناك سيف في يدي، ثم يجيب أنه سيستخدم سيف خصمه. يندفع أنسول إلى الأمام محاولا انتزاع الغصن من يد المعلم، لكن المعلم يعتبر اختياره متهورا. يتفاجأ أنسول عندما يجد أن المعلم قد ظهر خلفه في لحظة. يحاول أنسول اللحاق بالمعلم، لكنه يتجنب جميع محاولاته بسهولة. يشعر أنسل بالإحباط لأنه غير قادر حتى على تتبع حركاته. يدرك أنه يجب أن يمبرسه هنا ليتمكن من البقاء في القاعة المتقدمة. يقرر استخدام طريق الوحش المتجول بكامل إمكانياته لقراءة تدفق واتجاه حركة المدرب. يركز أنسل كل حواسه. يشن هجوما آخر، لكن المدرب يستخدم طاقته ليقذف أنسل بعيدا قبل أن يتمكن من الإمساك بالفرع. يضرب أنسل بالأرض ويمسك المدرب بأنسل قبل أن يتمكن من النهوض، ويضحك بصوت عال معلنا أنه اجتاز الاختبار. يسأل أنسل بارتباك كيف اجتاز بينما لم يتمكن حتى من لمسه. يخبره المدرب أنه سيبدأ تعلم الغموض المتلألئ بدءا من الغد. يطلب منه أن يأتي في الصباح الباكر قبل الآخرين، ويوافق أنسل بعد مغادرة إنسو. ينظر المدرب إلى الفرع في يده ويفكر في نفسه أن الجرو يظل ذئبا في النهاية. يبتسم، يقول إنه لديه توقعات عالية منه. لاحقا بعد انتهاء درس ذلك اليوم، يقرر أنسل أن يأخذ جولة حول جزيرة الجحيم. يفكر فيما حدث في الاختبار الثاني وكيف يمكن أن تنفجر معركة في أي لحظة هنا. فجأة يشعر بوجود عدة أشخاص قريبين. يبدأ في عدهم ويجد 5 أشخاص يخرجون من بين الأشجار. يتحدث قائدهم إليه قائلا إن تصرفاته كانت غريبة منذ وصوله من القاعة المتوسطة. يضيف أنهم سيعلمونه درسا، ويشير عضو آخر إلى أنه بما أن أنسل هو من بدأ القتل أولا، فلا ينبغي له أن يلومهم على ما سيحدث. يتفاخر القائد أن ال5 منهم عباقرة بين العباقرة ويعرفون باسم سيوف القمة ال5. ينصحه أن يستعد جيدا. يفكر أنسل في نفسه أن هناك شخصا آخر. يصرخ قائد سيوف القمة ال5 في وجه أنسل، لكن فجأة يسقط القائد ميتا أمام رفاقه المصدومين. في تلك اللحظة يظهر شاب ذو شعر أحمر يدعى سيوجين. هو يتحدث إلى أنسل قائلا إنهم بحاجة إلى الحديث. الأعضاء المتبقون من سيوف القمة ال5 مندهشون من ظهور جينها ويسألونه لماذا هو هنا. يطلب جينها منهم أن يرحلوا قائلا إنه ليس لديه عمل مع خاسرين مثلهم. يغضبون من كلماته لكنهم يقررون الانسحاب متعهدين بالعودة لاحقا للانتقام. يفكر أنسل أن هذا الشاب قوي بينما يصف جينها أنهم جبناء. يستدير جينها إلى أنسل ويسأله مباشرة عن أي جانب هو. في وقت سابق في قاعة التدريب المتقدمة يخبر المدرب طلابه أنهم جميعا قد تعلموا التقنية الأولى من سيف مطر النار، لكن الإتقان الحقيقي لا يأتي إلا عندما يجعل كل واحد منهم التقنية تخصه. يعلن أنه حان الوقت لرؤية قطرات المطر النارية التي أنشأوها. يطلب المدرب من أنسل أن يبدأ ويجرب تقنيته. يتقدم أنسل ويظهر نسخته الخاصة من التقنية، مقدما عرضا قويا من حركات السيف السريعة والقاتلة. يعلق المدرب: تقنية أنسول قوية ودقيقة جدا وقد ملأها بنية القتل. يسمح له بالعودة إلى مكانه ثم ينادي على سيو جينها. يتقدم جينها وبدلا من أداء التقنية الأولى من سيف مطر النار يظهر تقنية مختلفة تماما، تبدو وكأنها مصممة خصيصا لمواجهة وهزيمة تقنية أنسول. يدرك أنسول أن هذه كانت تحذيرا موجها إليه.
عائدا إلى مواجهتهما يتساءل مجددا عن معنى سؤال جين: ها حول أي جانب هو؟ يصرخ جين: ها في وجه أنسول، مطالبا إياه بعدم التظاهر بالغباء. يلاحظ جين: ها من تعبيرات وجه أنسول ونبرة صوته أنه لا يكذب فعلا وأنه لا يفهم ما يحدث حوله. يدرك جين ها أن الشخص الذي يبحث عنه ليس أنسول. يشعر بخيبة أمل لأنه كان يأمل في بعض المرح. يأمر أنسول بالتوقف عن التصرف بشكل مزعج من الآن فصاعدا، ثم يهدده بأنه إذا استمر في إزعاجه فإنه سيقتله أيضا، ثم يغادر. يستنتج أنسول أن جينها يجب أن يكون جاسوسا، وأن هناك الكثير مما يحدث تحت السطح أكثر مما توقع. يفكر بأنه يعرف أن ليس الجميع هنا يسعى ليصبح واحدا من 10 أمراء الشياطين. يدرك أنه على الرغم من أن الفرصة لتعلم فنون الطوائف الشيطانية 10 مذهلة، فإن عملية المشاركة في المنافسة كانت تنفيذها سيئا للغاية. يصل إلى استنتاج أن هذه الفرصة المذهلة هي في نفس الوقت فخ للإيقاع بهم. يتساءل عما إذا كان هناك جاسوس بينهم، لكنه يقرر عدم الاهتمام بذلك. فخ للإيقاع بهم. يتساءل عما إذا كان هناك جاسوس بينهم، لكنه يقرر عدم الاهتمام بذلك. سواء كان جاسوسا أو مقاتلا شيطانيا، فهو في النهاية خصم يجب عليه القتال ضده. مع غروب الشمس يفكر أنه سيبدأ قريبا بالقرب يستدرج فأر في فخ في قاعة التدريب. يعلن المدرب أن ذلك اليوم يمثل نهاية التدريب. يعترف بأنه متأكد من أن الكثيرين شعروا بالملل أثناء تعلم القوانين، لكنه يشرح أن حتى أكثر الأساتذة مهارة الذين خاضوا معارك لا حصر لها خصصوا وقتا لدراسة القوانين ومبادئ فنون القتال. يضيف أن معرفة فنون القتال لا تعني القدرة على تنفيذها، وأن القدرة على تنفيذها لا تعني فهمها حقا. يعبر عن اعتقاده أن تحليل القوانين التي علمهم إياها سيكون بمثابة نقطة انطلاق في رحلتهم في عالم المورام، ثم يتمنى لهم حظا سعيدا. فجأة تقرع جرس وتردد صوت في الأرجاء. يعلن المدرب أن الوقت قد حان ويأمر الجميع بالتوجه إلى الجبل الصخري في وسط الجزيرة. يجتمع المتدربون عند الجبل، حيث يؤكد المدرب الرئيسي هيوك ريونغ يونغ أن الجميع قد حضر. يعلن ريونغ يونغ بدء الاختبار الثالث، ويشرح أنهم يجب أن يقتلوا بعضهم البعض حتى يتبقى 10 منهم فقط. يخبرهم أنه يمكنهم الاختباء أو الهروب كما يشاءون، لكنهم لن يستطيعوا فعل ذلك إلى الأبد. مع مرور الوقت ستتقلص المناطق التي يمكنهم البقاء فيها، وأي شخص يكون في منطقة محظورة سيتم قتله. من خلال قتل الشياطين يشعر أنسل بنية القتل القوية المنبعثة من هؤلاء الشياطين، ويدرك أنهم لا بد أن يكونوا فنانين قتاليين مذهلين. يسأل أحد المتدربين إذا كان مسموحا لهم بالهجوم على الشياطين القاتلة. يضحك ريونغ يونغ بصوت عال معبرا عن سروره لرؤية المرشحين الذين لديهم أهداف عالية جدا. يؤكد لهم أنه يمكنهم بالطبع محاربتهم وحتى قتلهم إذا استطاعوا، ثم يكشف عن مكافأة مذهلة: أي شخص يقتل شيطانا قاتلا سيصبح فورا 11 لورد شيطان. يدرك المتدربون أن هذا يعني أن قتل شيطان واحد أصعب من قتل جميع المشاركين الآخرين. يذكرهم ريونغ يونغ بأنه يمكنهم التحالف مع بعضهم أو نصب كماء لبعضهم، ويصرخ بأنه يجب عليهم القتل بأي ثمن إذا أرادوا. هذا هو الطريق ليصبحوا 11 لورد شيطان بمجرد أن يبدأ الاختبار. يتفرق المتدربون في جميع الاتجاهات. يجري أنسل بسرعة، مدركا أنه يحتاج إلى التحرك بسرعة. يعرف أنه جذب انتباه العديد من المتدربين حتى الآن، وأنه إذا لم يبتعد فورا فهناك احتمال كبير أنه سيتعرض للهجوم من قبل مجموعة كما حدث من قبل. يقرر أنسل أنه يجب عليه أولا الوصول إلى مكان آمن. المكان الأكثر أمانا بالنسبة له وجناح الوحش المتجول. ينطلق بأقصى سرعة نحو المبنى المألوف. في طريقه يلاحظ أن نسيج الأرض قد تغير. فجأة يشعر أن هناك شخصا قادما. يظهر شاب مصاب يجري ويصرخ طلبا للمساعدة، قائلا إن هناك من يحاول قتله.
يعرض الشاب مكافأة لأنسل إذا ساعده، ويتساءل أنسل إذا كان هذا فخا، لكنه يرى أن جروح الشاب حقيقية. يشعر أنسل بثلاثة أشخاص يطاردونه، ويتساءل إذا كانوا فريقا لا يريد أن يتورط. ومع ذلك يدرك أن وجود هذا الشاب هنا سيكشف عن موقعه. في اللحظة الأخيرة يسحب أنسل الشاب معه إلى حفرة مخفية في الأرض. يصل المطاردون الثلاثة إلى المكان ويتساءلون أين ذهب فريستهم، مصممين على أنه لم يكن بإمكانه الهرب بالفعل. يقرر القائد أنه سيقتل ذلك الوغد بالتأكيد. يأمر رفاقه بالتحرك والبحث عنه لأنه لم يكن بإمكانه الذهاب بعيدا. بعد مغادرتهم يخرج أنسل والشاب من الحفرة. يشكر الشاب أنسل بحرارة قائلا إنه نجا بفضله. يفكر أنسل أن هذه الحفرة لم تكن مجرد وسيلة للاختباء، وأن المعلم سو لابد أنه أعدها خصيصا له. يتذكر أنسل أنه عندما كان في الحفرة شعر بأن حواسه في طريق الوحش المتجول تتوسع أكثر من المعتاد. كان قادرا على الإحساس بصوتهم وهم يدفعون الأرض بأقدامهم، وصوتهم وهم يستخدمون سيوفهم. من خلال الاهتزازات كان بإمكانه إدراك كل شيء كما لو كان يراه بعينيه. يدرك أنسل أن هذا هو طريق الوحش المتجول الذي يستخدم الاهتزازات، وهذا ما أراد المعلم سو تعليمه له. ثم التفت إلى الشاب الذي قدم نفسه على أنه جوم تشوريونغ من طائفة الدم وسأله عن اسمه. تجاهل أنسل وبدأ بالمغادرة، لكن تشوريونغ تابعه مناديا له أن ينتظر. أوضح تشوريونغ أنه هرب إلى الغابة بمجرد بدء الاختبار الثالث، لكنهم تابعوا بلا هوادة. يسأل أنسل إذا كان يمكنه الانضمام إليه، معتبرا أنه شخص موثوق لأنه ساعده في الاختباء. دون انتظار رد أخذ أنسل صمته كإشارة للقبول وانطلق معه بسعادة. فجأة اندلعت أصوات معركة شرسة من بعيد. يخبر أنسل رفيقه أن هناك معركة تدور هناك، وأن عليهم البحث عن طريق آخر. تشوريونغ مندهش من قدرة أنسل على الشعور بالاهتزازات، ويطلب منه أن يعلمه كيف يفعل ذلك. بالقرب يواجه مقاتل وحيد أكثر من خصم، يتعهد بالانتقام لرفاقه حتى لو كان عليه بيع روحه. كلمة انتقام تتردد في ذهن أنسل. بينما يشعر بنوع مألوف من الكراهية، يسأل المقاتل تشوريونغ ما خطبه، ويعلن أنسل عن تغيير في الخطط. يعلن أنهم سينضمون إلى المعركة، مما يصدم تشوريونغ بينما يتقدم أنسل نحو الصراع. يصد ضربة مفاجئة كانت موجهة إليه. يتفاجأ القاتل ويتساءل كيف تمكن أنسل من الرد. يسأل أنسل إذا كان أيضا قاتلا محترفا، لكن بحركة سريعة يقتل أنسل القاتل ببراعة. يتذكر أنسل كيف تعامل بسهولة مع أحد القتلة السابقين. يفكر أن تقنية التمويه التي يستخدمونها كانت ستكون مزعجة للغاية لو لم يتعلم طريق الوحش المتجول. في هذه الأثناء يصرخ تشوريونغ من الرعب عند رؤية الدم. يفكر أنسل أنه إذا ساعد هذا المقاتل في التخلص من القتلى قد يتعلم عن شعور تحقيق الانتقام. يقرر القتلى إنهاء الأمر بسرعة. يخبر أحدهم المقاتل أنه سيقتله بسرعة احتراما لكونه آخر من بقي على قيد الحياة، لكن قبل أن يستطيع توصيل ضربة يتدخل أنسل ويصدها. يتفاجأ القتلى، يتساءلون من أين جاء هذا الشخص، وما إذا كان هناك المزيد من أعدائهم. يقررون أنهم سيقتلون أنسل أيضا. تنشب معركة شرسة، ويقتل أنسل أحدهم بينما يقاتل جنبا إلى جنب مع المقاتل المنتقم ضد القتلى. ينهونهم واحدا تلو الآخرة. تنفجر الدماء في كل مكان، ويقدم المقاتل المنتقم الضربة النهائية إلى آخر قاتل. يضحك جنونيا مغطى بالدم، ويهمس أنه أخيرا حصل على انتقامه، ثم يسقط على الأرض. يسأل تشوريونغ أنسل إذا انتهى الأمر الآن. في تلك اللحظة يقترب تشوريونغ من أنسل. يخبر أنسل أنه ماهر، ولكنه يجب ألا يترك حذره. ثم فجأة يهاجمه بخنجر مخفي. يسد أنسل الهجوم بسهولة، مما يجعل تشوريونغ مذهولا، وهو يتساءل كيف استطاع أنسل إيقافه. يخبر أنسل تشوريونغ أن كل هذا بسبب خطأه، لأنه بسببه لم يتمكن من طرح سؤاله على المقاتل الآخر.
يسأل جوريونغ برعب عندما اكتشف أونسول أمره. يرد أونسول بأنه كان يعرف من البداية، ويشرح أنه عندما كانوا يختبئون تحت الأرض أدرك أنه جوريونغ كان يخفي مجموعة من الأسلحة تحت ملابسه، ويضيف أنه كان من السهل ملاحظة ذلك بسبب الطريقة المتصلبة التي كان يتحرك بها عموده الفقري. يكشف أونسول أن السبب في قربه منه رغم كل شيء هو أنه كان فضوليا لرؤية ما سيفعله. كان يعتقد أن مراقبة كيف يحاول شخص ما خداع الآخرين سيكون مفيدا له في المستقبل. يرفض جوريونغ تصديق ذلك مصرا على أن تمثيله كان مثاليا. في خطوة يائسة يرمي جميع أسلحته المخفية المتبقية نحو أونسول. يتجنب أونسول بسهولة هجوم جوريونغ. يفكر جوريونغ في نفسه أنه شعر بشيء غريب أثناء مطاردة أونسول، ويتساءل عما إذا كان أونسول يستطيع توقع تحركاته. يتجنب أونسول بمهارة جميع الأسلحة المخفية التي ألقيت عليه. ثم يضرب جوريونغ. يخبره أونسول أنه لا فائدة من أفضل الأسلحة المخفية إذا تم اكتشافها. يندفع جوريونغ نحو أونسول في محاولة يائسة أخيرة، لكن أونسول ينهي المعركة بسرعة ويقضي على جوريونغ مغطى بالدماء. يفكر أونسول أن المعركة لم تكن سهلة وأنها كانت قد تكون خطيرة. لو أنه لم يكن يعرف مسبقا عن الأسلحة المخفية لكان في ورطة. يشاهد الحياة تغادر جسد جوريونغ. يلاحظ على وجهه نفس الهوس بالحياة الذي رآه في كل شخص يموت. يبتعد أونسول عن المشهد. يمر بجثة القتلة والمقاتل الذي كان يسعى للانتقام. يتوقف عند جثة الأخير ملحوظا أنه مختلف. هذا الرجل مات مبتسما. يتساءل أونسول عن شعور تحقيق الانتقام بنجاح، وما إذا كان بإمكانه هو أيضا أن يبتسم هكذا عندما يحصل على انتقامه. يأخذ أونسول سيوف القاتل الميت ويواصل طريقه. من بعيد يراقب أحد الشياطين القاتلة أونسول، ويتساءل عما إذا كان أونسول هو من فعل ذلك. شيطان آخر يقول إن أونسول قتل القتلى المحترفين باستخدام تقنيات أساسية فقط من طائفة سيف المطر الناري. يعترف أن أونسول موهوب بالتأكيد، لكنه يضيف أن هناك العديد من الموهوبين مثله هنا، وأنه إذا لم يتحسن فلن يستطيع البقاء على قيد الحياة في جزيرة الجحيم. في اليوم التالي يجد أونسول نفسه مطاردا من قبل مجموعة من المتدربين. أحدهم يستخدم صوتا معدنيا يهاجم من مسافة. يتمكن أونسول من تبي أحد الهجمات، لكن مسار السلاح يتغير في الهواء ويضربه من الخلف. يدرك أونسول أنهم لن يستسلموا، وأنه سيموت بهذا المعدل إذا لم يجد مخرجا من هذه الورطة. في هذه الأثناء في معسكر المدربين يسأل المدرب الرئيسي شخصا عن تحديث. يخبره الآخر أن هناك 41 متدربا لا يزالون على قيد الحياة من أصل 86. المدرب الرئيسي هايو كريونيونغ مندهش من أن العديد منهم نجوا حتى بعد 3 أيام. يستنتج أن من تبقى يجب أن يكونوا مهرة، وأن الوقت قد حان لاختبار مهاراتهم حقا. يطلب من مساعده أن يعطيه الخريطة. في مكان آخر على الجزيرة أحد المتدربين على وشك قتل أونسل بعد أن انتزع سيفه من يده. يجد أونسل نفسه هاربا مرة أخرى من مطارديه. يفكر أن نوع الأسلحة التي يستخدمونها يجعل القتال في منطقة مفتوحة غير مناسب له، لذا يضع خطة تناسب وضعه. في هذه الأثناء ينظر المدرب الرئيسي هايو كريونيونغ إلى الخريطة ويقرر تقييد منطقة القتال، آمرا بإطلاق الشياطين القاتلة في منطقة طائفة سيف المطر الناري. يتوجه أونسل مباشرة إلى مبنى طائفة سيف المطر الناري ويتبعه مطاردوه داخله. يتساءل المطاردون عما إذا كان يختبئ بالداخل، ويسخر أحدهم منه لكونه محاصرا. يعتقد قائدهم أنه مهما كان سريعا فلن يتمكن من الهروب منهم. فجأة يهاجم أونسل من الخلف. يناديه القائد بالأحمق، معتقدا أنها خدعة ساذجة لن يقعوا فيها. يدخل أونسل في معركة معهم متجنبا هجمات أسلحتهم بمهارة. يصاب القائد بالدهشة ويتساءل كيف يمكن لهذا الوغد قراءة مسارات تقنيات سيوفهم. يستخدم أونسل الفوضى والممرات الضيقة لصالحه ويقاتل مطارديه بشراسة. يدرك أحد المطاردين أن هذا المكان المزدحم يضعف قوة هجماتهم،
وقبل أن يتمكن من إنهاء فكرته يقتله أونسل. يدرك المطارد هذا في لحظاته الأخيرة. يفهم أن أونسل قد استدرجهم عمدا إلى هنا. يعتقد أونسل أن خصومه مضطرون لتقصير هجماتهم. في هذا الفضاء الضيق تضعف قوتهم وتصبح تحركاتهم أكثر توقعا. بالإضافة إلى ذلك يلاحظ أنهم ليسوا مهرة جدا. يستنتج أن لديه فرصة لهزيمتهم إذا قاتلهم واحدا تلو الآخر. يصرخ أحد المطاردين ويهاجم، لكن أونسل يتفادى هجومه. يهاجم مطارد آخر بسلاحه، لكن السلاح يرتد بشكل غير متوقع عن الجدار ويضرب أونسل، مما يتسبب في فقدانه لتوازنه وسقوطه على الأرض. يرى أحد المطاردين فرصة ويصرخ للآخرين بالتحرك الآن. يحتاجون للهروب من هذا المكان، لكن قبل أن يتمكن المطارد من الهروب يتوقف فجأة. لقد قام شخص ما بسد طريقه. تسأل شخصية ببرود عما يفعلونه وإذا كانوا يهربون. يراقب أونسل المشهد من مسافة. بعد أن أنهى المقاتل بقية المطاردين يتوجه إلى أونسل ويسأله إذا كان هو قائدهم. يمدح المقاتل مهارة أونسل ثم يستفسر إذا كانت تقنية السيف التي استخدمها سابقا هي سيف المطر الناري. يقدم القاتل نفسه على أنه وا مون تشونغ ويطلب من أونسل اسمه. في مشهد سابق كان مون تشونغ يصرخ في مرؤوسية، يسألهم إذا كانوا يهربون. أحدهم يرد بتردد أنه لم يعتقد أنها فكرة جيدة القتال في هذا المكان. يغضب مون تشونغ من جبنهم ويقتلهم جميعا في غمضة عين. يفكر في نفسه باحتقار. لهذا السبب يكره العمل مع الخاسرين الذين لم يصلوا حتى إلى القاعة المتقدمة. في الحاضر تماما عندما كان أنسول على وشك الرد يضحك مون تشونغ بصوت عال قائلا إنه لا يهتم باسم شخص على وشك الموت. يهاجم مون تشونغ أنسول بشراسة. يحاول أنسول صد الهجوم لكن الصوت يلتف حول سيفه، ثم يكسر مون تشونغ سيفه بسهولة. يسخر منه مون تشونغ قائلا إنه سمع أن القاعة المتقدمة لطائفة سيف مطر النار علمته تقنية دفاعية واحدة فقط. يتفاجأ أنسول عندما يعلم أن طائفة سيف مطر النار علمته تقنية دفاعية واحدة فقط. يتساءل كيف يعرف خصمه عن الغموض المتألق، وما إذا كان لديه شبكة معلومات لا يعلم عنها. يهاجمه مون تشونغ مرة أخرى موبخا إياه لأنه تاه في التفكير أثناء القتال. تشتد المعركة بينهما ويدرك أنسول أن خصمه يدمر كل شيء في طريقه. يفهم أنه لا يوجد فائدة من القتال مع شخص مثل مون تشونغ في مكان مغلق. يتحرك أنسول بعيدا ليخلق بعض المسافة بينهما. يعبر مون تشونغ عن خيبته ويخبر أنسول أنه مع مهارات مثل هذه ليس له فرصة أمامه. يطلق هجوما شاملا بسلاحه السلسلي محاصرا أنسول في شبكة من جميع الاتجاهات. يسأله بسخرية إذا كانت هذه هي آخر مقاومة له. يعتقد أن تقنية دفاعية مثل الغموض المتألق لن تنقذه، لكنه مصدوم. عندما يرى أن أنسول لا يزال واقفا يدرك أن أنسول تمكن من التحرر من الشبكة التي نسجها مون تشونغ بسلاحه. يضحك مون تشونغ ويتعهد بقتله قريبا. يحلل أنسول الموقف ويدرك أنه يمكنه صد الهجمات باستخدام الغموض المتألق، لكنه لا يستطيع توليد قوة كافية لوقفها تماما. باستخدام الغموض المتألق يدرك أنه لا يستطيع توليد قوة كافية لوقفها تماما. في تلك اللحظة يتذكر تدريباته ويدرك ما يحتاجه الآن: قوة تدميرية قادرة على اختراق الفولاذ. يركز أنسول طاقته ثم يطلق هجوما ضخما يفاجئ مون تشونغ تماما. الهجوم يحطم دفاع مون تشونغ مما يتركه في حالة من الصدمة. يقف أنسول يلهث بعد المعركة. يتذكر كيف تصدى لهجوم مون تشونغ بانفجار هائل من الطاقة مطلقا تقنية البرق الفائق. إنها تقنية مدمرة تقضي تماما على خصمه. يفكر أنسول أن هذه التقنية تمتلك بالفعل قوة هائلة كما قال المدرب. يسعل دما مدركا أنها متقدمة جدا على مستواه الحالي. يشعر بالارتياح لأنه فاز، لكنه يرى أن المعركة استغرقت وقتا طويلا. يعرف أن المناطق المحظورة ستتغير قريبا، لذا يجب عليه التحرك. فجأة يشعر بوجود شخص آخر. يتساءل لماذا يوجد شخص آخر في هذا المكان، ويتجمد في مكانه عندما يرى شيطان قتل يقف أمامه.
يتساءل أنسو لماذا يوجد شيطان قتل هنا، وما إذا كانت هذه المنطقة قد أصبحت محظورة خلال معركته. يستنتج أنه لم ينتهوا هنا لأنه هرب من معركة، ويتساءل عما إذا سيسمح له بالمغادرة بسلام. يرى أن الشيطان لا يستجيب، لذا يفترض أنه يمكنه المغادرة. بينما يحاول أنسول المرور بجانبه، يهاجمه الشيطان فجأة بحركة سريعة من الخلف. يتخيل أنسول أن عنقه سيقطع. إذا فشل في تفاديها، يتجنب أنسول الهجوم في اللحظة الأخيرة ويدرك ذلك. لو لم يكن بسبب طريق الوحش المتجول، لكان قد مات بالتأكيد، لأنه لم يستطع حتى الشعور بوجود خصمه. بينما كان يلوح بسيفه، يستعد أنسول للمواجهة ويفكر أنه يجب ألا يخدع بهدوء خصمه، وأنه إذا حاول التحرك سيهاجم الشيطان على الفور. يتذكر أنسول درسا تعلمه من ساو، وهو أنه عندما يصطاد المفترس الفريسة، فإن الفريسة لا تقبض بسهولة. على الرغم من أن المفترس أسرع، إلا أن السبب في ذلك هو أن الفريسة تتحرك في مسار متعرج. لكن المفترسات العليا دائما ما تنجح في صيدها، لأنها تهاجم في اللحظة التي تتحرك فيها فريستها. يتساءل أنسول كيف يجب أن يواجه مثل هذا الخصم. يتذكر بقية الدرس: إذا هاجم المفترس بناء على التوقيت، فإن الحل هو جعل تحركاته غير متوقعة تماما. يقرر أنسول تطبيق هذه الاستراتيجية. يبدأ بالتحرك في مسار متعرج متوقع، ثم يستخدم طريق الوحش المتجول لتفادي الهجمات المتوقعة. أخيرا يلتقط اللحظة المناسبة ويخلق فتحة في دفاع خصمه بحركة غير متوقعة تماما. يجد أنسول نفسه في حالة من الصدمة. الشيطان القاتل يقف أمامه. لحظة واحدة يظن أنسول أن الوقت قد فات وأنه محكوم عليه بالفشل، ومع ذلك يتفاجأ عندما يرى الشيطان يتوقف عن الهجوم ويتجه للرحيل. يتساءل أنسول لماذا توقف الشيطان. يتساءل عما إذا كان قد تجاوز حدود المنطقة المحظورة دون أن يدرك ذلك. يفكر في المعركة ويدرك أنه بالكاد تمكن من تفادي الهجمات بكل قوته. لم يستطع حتى خلق ثغرة واحدة في دفاع خصمه. يعترف لنفسه أن هذا هو مستوى المعلم الحقيقي، وأنه كان مثل ضفدع في بئر. دون أن يدرك مدى اتساع العالم ومدى قوة من فيه، يصل إلى استنتاج أن فنون قتال الشيطان القاتل كانت على مستوى لا يمكنه حتى قياسه، وأن قاتل جده يمتلك بلا شك مهارات مشابهة تتصلب عزيمته عليه أن يتجاوز هذا المستوى من الإتقان. إذا أراد أن يحقق انتقامه، فجأة يظهر شخص آخر أمامه ويناديه باسمه الكامل. أنسول من عائلة القوس. يخبره هذا الشخص أنه كان يبحث عنه منذ فترة، وأنه سمع أنه تعلم طريق الوحش المتجول. يفكر أنسول أن هذا الرجل يتحدث كما لو كان يعرفه تماما مثل الآخرين. هذا يعني أن المعلومات عنه قد انتشرت. يبدأ الرجل بتقديم نفسه، ولكنه يتوقف قائلا بسخرية إن شخصا على وشك الموت لا يحتاج إلى معرفة اسمه. ثم launches a surprise attack. يتجنب أنسول الهجوم بسهولة. المهاجم معجب بقدرة أنسول، مشيرا إلى أنه توقع مسار هجومه بحواسه الوحشية. يخبر أنسول أنه متأكد من أنه سيصبح واحدا من لوردات الشياطين العشرة في المستقبل، ولهذا السبب المحدد عليه أن يقتله الآن. بينما لا يزال بذور شيطان، يلاحظ أن تدفق طاقة خصمه قد تغير تماما. يتذكر أن ليس كل شخص على الجزيرة يسعى ليصبح واحدا من لوردات الشياطين العشرة، ويتساءل ما إذا كان هذا الرجل واحدا منهم. يفرض على نفسه التخلص من الأفكار المشتتة للتركيز على القتال. أثناء تبادل الضربات يشعر أنسول بإحساس غريب. تدفق طاقة غريب يجذبه نحو خصمه. يتذكر أنسول درسا من جده، حيث شرح أن أحد الأجساد التي فحصوها قتل بواسطة 5 شفرات نمر قطع من عشيرة هيابي فونغ. كان جده يعرف ذلك، لأن على الرغم من عدم وجود جروح خارجية، كانت جميع عظام الضحية محطمة، وهو ما يدل على هذه التقنية. تعمل هذه التقنية عن طريق تدفق تشي إلى جسم الخصم مع كل تصادم. في الحاضر يصرخ أنسول مدركا أن التقنية التي يواجهها هي 5 شفرات نمر قطع من عشيرة هيابي فونغ.
يتفاجأ خصمه لأنه تمكن من التعرف على أسلوبه. يتذكر أنسول خاصية أخرى لهذه التقنية التي شرحها جده. التقنية القوية لامتصاص الطاقة تعمل مثل دوامة تسحب كل شيء نحوها. يستخدمونها للتحكم في سلاح الخص. مع كل تصادم يواصل أنسل تذكر درس جده. شرح جده أن عشيرة هيابي فانغ تقاتل مثل النمر، مستغلة الفرصة لربك سيف الخصم لابتلاعه بالكامل. يسأل أنسل الشاب جده إن كانت هذه العشيرة هي الأقوى. يجيب جده أن تقنية الامتصاص سلاح ذو حدين برغم أنها خادعة، لكنها تجبر مستخدمها على الاقتراب من خصمه. في الحاضر يقرر أنسل استغلال هذه التقنية لتدوير سيف خصمه نحوه. يعلن خصمه فنغ إيكي من عشيرة هيبي فانغ أنه سيواجهه الآن بكل جدية. يقسم باسم عشيرته أنه سيقضي على هذه البذور الشيطانية عندما يهاجم فنغ إيكي. يفاجئه أنسل بزرع سيفه في الأرض، ويكون فانغ إيكي مصدوما من هذه الحركة غير المتوقعة. يستخدم أنسل السيف كنقطة ارتكاز لركل فانغ إيكي، مما يجعله يفقد توازنه. يدرك في نفسه أن خطته تعمل. يغضب فنغ إيكي ويتهم أنسل باستخدام حيل قذرة. يعتقد أنسل أن الحيلة نجحت، لكنها لم تتسبب في الكثير من الضرر. هذا منطقي لأن خصمه يتدرب منذ فترة طويلة، لكن الآن يعرف كيف يواجهه. يتذكر أنسل درسا آخر من معلمه: انتظر حتى يهاجم الخصم أولا لتحقيق السرعة الحقيقية. السرعة الحقيقية تكمن في أن تكون أسرع بكسرة من الثانية منه في لحظة الاشتباك. يقرر أنسل أنه سيستخدم تقنية امتصاص الطاقة ضده ليصبح أسرع. يهاجم فانغ إيكي مرة أخرى، لكن أنسل يقرر عدم مقاومة القوة الجاذبة، بل على العكس يتدفق معها مستخدما الزخم لتسريع سيفه. ثم في اللحظة الأخيرة يغير اتجاه هجومه ويحقق ضربة ناجحة على فانغ إيكي. يشعر فانغ إيكي بالصدمة، متسائلا إن كان أنسل قد حول تقنية امتصاص الطاقة لصالحه. يرى ذلك مستحيلا، حيث إن تقنيته قوية تكفي لسحب صخرة من مسافة، وحتى أمهر المبارزين يجدون صعوبة في استغلال هذه القوة بدقة. يتجاهل الفكرة أن شابا مثل أنسل يمكنه فعل ذلك، ويهاجمه مرة أخرى بنفس الطريقة. يعتقد أنسل أنه لا جدوى من ذلك. مع زيادة الامتصاص يصبح سيفه أسرع. يصرخ فنغ إيكي بإحباط، متسائلا كم من الوقت يعتقد أنسل أن هذه التكتيك سينجح. فجأة يلاحظ أن خصمه لم يعد يستخدم تقنية امتصاص الطاقة. يخبر فنغ إيكي أنه لا يحتاج لاستخدامها لهزيمة شخص مثله. يندفع فنغ إيكي للأمام في هجوم مباشر، بينما يعتقد أنسل أن هذه هي اللحظة التي كان ينتظرها. يستعد أنسل ويستخدم التقنية الأولى من سيف مطر النار، الغموض المتلألئ. يطلق هجوما مضادا قويا، مستغلا اللحظة التي تخلى فيها خصمه عن دفاعه. يوجه ضربة نهائية إلى فنغ إيكي. يسقط فنغ إيكي على ركبتيه ويسأل بصدمة إن كانت تلك هي تقنية الغموض المتلألئ. أنسل يؤكد ذلك ويلاحظ أنه كان خطوة خطيرة. أنسل يعتقد أنه من أجل تحويل الحركة القاتلة الوحيدة في الدفاع، تقنية الغموض المتلألئ، إلى هجوم كامل، كان عليه أن يوجه جميع هجمات خصمه الأخرى نحوه عمدا. فانغ آك يعبر عن دهشته قائلا إنه لم يكن ليتخيل تفسير التقنية بهذه الطريقة. ثم يسأل أنسل إذا كان سيمضي ويترك الأمور هكذا. أنسل يرد بأنه ليس جزءا من انتقامه. فانغ آك يجد ذلك مثيرا للاهتمام، متسائلا عن وجود شخص مثل أنسل في الطائفة الشيطانية. يخبره أنسل أنه يأمل ألا يلتقيا مرة أخرى ثم يغادر. فانغ آك ينهار من إصاباته، وفجأة يظهر شخص آخر خلفه. فانغ آك يسأل إذا كان هنا ليقتله. شيطان قاتل مقنع يتحدث إلى فانغ آك، مشيرا إلى أنه كان مفيدا جدا لشخص من الطائفة الأرثوذكسية وأن موته مؤسف. فانغ آك يدرك أنهم كانوا يعرفون أنه جاسوس منذ البداية، والشيطان يخبره أنه يستهين بقصر الشيطان ثم يودعه ويقتله. بمكان آخر في الجزيرة كان أحد المتدربين يركض بأقصى سرعته ليحفظ حياته. نرى سيوجينها
تسحب الأسلحة المنبدة في جسدها واحدة تلو الأخرى، ثم تقف تتنفس بصعوبة ومتألمة بينما تظهر مجموعة من الخصوم أمامها. قائدهم يخبرها بأنها كانت غير محظوظة، يسخر منها سائلا إذا كانت تعتقد حقا أنها تستطيع الهروب بعد أن تم تسميمها بسم حصن الدم الجحيمي، ويصفها بأنها محكومة بالفشل ما لم يكن لديها ترياق. جينها تلعن حظها، تفكر أنها لم تكن تعرف أن هناك مجموعة منظمة تستخدم أسلحة مخفية وسموم، تدرك أن هناك حدود لما يمكنها القيام به بمفردها. الخصوم يلاحظون أن جينها تضع سيفها في يدها اليسرى، يسألونها إذا كانت ستقاتلهم به. القائد يخبرها أنه حتى لو كانت موهوبة فإن المبارز الأيمن لا يمكنه فجأة أن يصبح بارعا بيده اليسرى وينصحها بالاستسلام، ثم يبدأون بالهجوم عليها معا. لكن جينها تدافع عن نفسها بمهارة مفاجئة، لكنها تصاب في ذراعها، تدرك أن إبرة مسمومة أخرى قد أصابتها. تعرف أنه إذا لم تحصل على ترياق خلال 15 دقيقة سيكون الأمر قد انتهى بالنسبة لها، محاطة ومصابة. تبدأ بالتفكير في الاستسلام. فجأة تسمع جينها صرخة بينما يتعرض مهاجموها لكمين من قبل شخص غير معروف. الشخص غير المعروف ينهيهم واحدا تلو الآخر بينما يصرخون، يسألون من يهاجمهم في اللحظة الأخيرة. أنسل يتدخل وينقذ سيوجينها من الكمين بحركات سريعة وحاسمة. أنسل يقضي على جميع المهاجمين تاركا جثثهم متناثرة على الأرض. يقف أنسل في وسط المجزرة بينما تتراجع جينها بحذر وتطلب منه الانتظار، مطمئنة إياه أنها لا تحمل نوايا سيئة تجاهه. تبحث في جسد أحد المهاجمين وتجد قارورة مدركة أنها الترياق. هي تعتقد أنه بفضل هذا الترياق ستكون قادرة على مواجهة بقية أعضاء حصن الدم الجحيمي بسهولة أكبر. عندما بدأ أنسول بالرحيل طلبت منه جينها الانتظار مرة أخرى وسألها عما تريده. أخبرته أنها قد تم تسميمها ولديها فقط 10 دقائق قبل أن ينتشر السم في جسدها. أجاب أنسول ببرود أنها مخطئة، وشرح أنه جاء إلى هنا ليقتل الجميع بما في ذلك هي، وأضاف أن السبب الوحيد الذي يجعله يدعها تذهب هو أنه لا يشعر بالحاجة لقتلها بنفسه. اعترفت جينها أنها ستموت إذا تركها. في النهاية هي مجرد منافسة أخرى له في محاولة يائسة عرض العمل معه. إذا أعطاها الترياق سأل أنسول لماذا سيفعل ذلك. شرحت جينها أنه لم يتبق سوى 20 شخصا. قالت إن الجميع باستثنائهما ينتمون إلى مجموعات، وبغض النظر عن مدى قوته فلن يستطيع مواجهة الجميع بمفرده. وأضافت أنه إذا عملت معه يمكنها تزويده بمعلومات عن فنونهم القتالية. تعهدت بأنها لن تخونه أبدا إذا أنقذ حياتها. نظر أنسول في عرضها بناء على ما رآه منها حتى الآن. استنتج أنه على الرغم من كبريائها وسلوكها المستقل إلا أنها لا تبدو من النوع الذي يلجأ إلى الخداع أو الخيانة. سأل عن شروط الاتفاق واقترحت أن يعملوا معا حتى يبقى فقط هما الاثنان متعهدين بعدم خيانة بعضهم البعض. تعهدا بعدم خيانة بعضهم البعض بعد لحظة من التفكير حتى يبقى فقط هما الاثنان. ألقى أنسول الترياق نحوها وشكرته. فجأة سمع أنسول صوتا غريبا وتساءل إذا تم إنشاء منطقة محظورة أخرى. حث أنسولها على التفكير موضحا أن معظم أجزاء الجزيرة قد أصبحت محظورة بالفعل. حث أنسولها على التفكير موضحا أن معظم أجزاء الجزيرة قد أصبحت محظورة بالفعل. ظهور منطقة محظورة جديدة يعني الآن على الأرجح أن بقية المتسابقين سيتوجهون إلى هنا. بدأت مجموعات أخرى من المتدربين في الظهور محيطة بهم، وأدرك أنسول أنه فات الأوان للهروب. أحد القادمين لفت انتباه أنسول وشعر أن هذا الرجل مختلف عن الآخرين. اقترح أحد المتدربين أن يتفق الجميع على قتل أنسول وجينها أولا. حدد آخرهما على أنهما بو إيونسول التي تعلمت طريق الوحش المتجول، وسيوجينها التي لا ينبغي الاستهانة بها بسبب مهاراتها في فنون القتال وأبحاثها حول المتدربين الآخرين. يعتقد قائد المجموعة المعارضة أنهم الآن يعرفون عن أنسول وسيوجينها، ويتساءل لماذا لم يشكلوا فريقا. يخمن أنهم يعملون معنا الآن.
تذكر أنسول زجاجة مسحوق الترياق التي حصلت عليها. أخبرته أنها ستستخدم السم من حصن الدم الجحيمي وأن هذا سوف يمنحهم فرصة. ألقت جينها المسحوق في الهواء، وعم الذعر بين الخصوم معتقدين أنه سم من حصن الدم الجحيمي. أنسول وجينها يستغلان هذه الفرصة للهروب. أحد الخصوم يدرك أن المسحوق ليس ساما وأنهم قد تم خداعهم، ويأمر القائد بمطاردتهم. جينها تعتقد أن المسحوق يخلق دخانا كثيفا مما يجعله جيدا لخداع العينين. جينها تعتقد أن المنطقة المفتوحة ليست في صالحهم. تقترح أن يتجهوا نحو التكوينات الصخرية حيث توجد العديد من الكهوف الصغيرة. تسأل أنسول إذا كان يفكر في نفس الشيء. تجيب إنهم بحاجة للعثور على كهف للقتال فيه، ويخبرها أنسول إنه يعرف واحدا يقودها إلى كهف ذو مدخل ضيق وممر طويل. جينها مندهشة لأنه خطط لكل هذا. تجد صعوبة في تصديق أنه تعلم للتو طريق الوحش المتجول، وتتساءل عن هويته الحقيقية. ينطلقان بسرعة كاملة نحو المنطقة الصخرية، وعندما يصلان تلاحظ جينها ضبابا غريبا لم يكن موجودا من قبل. يوافق أنسول معها أن هناك شيئا غريبا يظهر شيطان قاتل من بين الضباب. تدرك جينها بصدمة أن هؤلاء هم الشياطين القاتلة وأن هذه منطقة محظورة. يلاحظ أنسول بهدوء أن الشياطين تراقب الوضع فقط، ويستنتج أن المدربين اختاروا هذه المكان عمدا كمنطقة محظورة لأنهم كانوا يتجهون نحوها. تسأل جينها ماذا يجب أن يفعلوا. يجيب أنسول أنه طالما لم يتجاوزوا الحدود فلن تهاجمهم الشياطين. يضيف أنسول أنه إذا كان عليهم القتال فإن هذا ليس أسوأ مكان للقيام بذلك، حيث يمكنهم الوقوف بظهورهم إلى المنطقة المحظورة. لن يكون الأمر مختلفا عن القتال في كهف بظهورهم إلى الجدار. توافقه جينها. تقول إنه ليس لديهم خيار آخر ويستعدون للقتال. في تلك اللحظة تصل المجموعة التي كانت تطاردهم. يسأل قائدهم بسخرية إذا كانوا قد انتهوا من الهرب. تقف الفريقان مواجهة لبعضهما. في هذه الأثناء تراقب الشياطين القاتلة من الخلف. أحد المتدربين يشكو من أن أنسول وجينها يسببان لهم الكثير من المتاعب. يقرر ألا يضيع المزيد من الوقت ويأمر الآخرين بالهجوم عليهم على الفور.